لكما إن الشيطان لكما عدو مبين قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون يا بني آدم قد أنزلنا لكم لباسا يواري سواتكم وريشا ولباس التقوى ذلك الخير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم وهو قبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا علي آباءنا والله أمرنا بها قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على ما تعلمون قل آمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون فريقا هدوا وفريقا حق على الضلالة إنهم اتقوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه للمسرفين كل من حرم زينة الله التي أخرج للعباد والطيبة من الرزق قل الذين في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون قل إنما حرم ربي الفواحش ما ضر منها وبطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاءكم هذا يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيب من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين قال ادخلوا في قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء ضلوا فاتهم عذابا ضعفا من النار قال كل ينضيف ولكن لا تعلمون وقالت أولهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب كنتم تكسبون إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين والذين آمنوا ومن الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة فيها خالدون ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتم ما كنتم تعملون ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار قد وجدنا ما وعدنا حقا فوجدتم ما وعدنا حقا قالوا نعم فإذا مؤذن بينهم اللعنة الله الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا بالآخرة كافرون وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون وإذا صرفت أبصارهم تلقى أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا من القوم الظالمين ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون ونادى أصحاب الجنة أهؤلاء الذين قسمتم لا ينالهم الرحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرم الكافرين الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغنيات الدنيا
فاليوم ننساهم كما نسوا لقوم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين ناسوا من قبل قد جاءت رسلنا بالحق فلنا من شفعاء فيشفعون أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل مستوى على العرش يغشي الليل النهار يطلب حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرة بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه مهتد ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادخلوا رحمته إنه لكل من المحسنين وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين رحمته حتى إذا أقل سحابا ثقالا سقناه البلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل ثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون والبلد الطيب يخنبت بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عذاب يوم عظيم قال الملأ من قومه إنا نراك في ضلال مبين قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالة ربي وأنصح لكم وأعلم الله ما لا تعلمون أو عجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون فكذبوا فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك كاذبين قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالة ربي وأنا لكم ناصح أمين أو عجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جاءكم خلفاء من بعد عاد واذكروا إذ جاءكم خلفاء من بعد قوم نوح وزاد في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروا تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبواكم في الأرض تتخذون من سورها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في المفسدين قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربي قالوا إنا بما أرسل بمؤمنين قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون فعقروا الناقة وعتونا من ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين فأخذتهم الرجفة فاصبروا فيهم جاثمين فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين ولوط إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه وألوا إلى امرأته كانت من الغابرين وامطرنا لمطر فانظر كيف كان عاقبة المجرمين وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون سبيل الله من آمن به وتبغون عوجا واذكروا إذ
واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال ولو كنا كارهين قد افترينا على الله كذبا إننا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون فأخذت رجفة فاصبروا في دم جاثمين. الذين كذبوا شعيبا كانوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا خاسرين فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتم رسالة ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين. وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأس والضراء لعلهم يضرعون ثم بدلنا مكان السيئة الحسنات حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله هم الخاسرون. أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع قلوبهم فهم يسمعون تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسل بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين. وما وجدنا لأكثرهم من أهله وإن وجدنا أكثر فاسقين. ثم بعثنا من بعد موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق على أن لا أقول على الله قال جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل. قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت صادقين. فألقى عصاه فإذا مدموم ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. قال للمال حوله إن هذا قال المال من فرعون إن هذا لسحر عليم قال المال من فرعون إن هذا لسحر عليم. قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لسحر مبين لسحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون. قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المال ناشرين يأتوك بكل ساحر عليم. وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا الغالبين. قال نعم وإنكم لمن المقربين. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون قال لهم موسى قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون ملقين. قال ألقوا فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوا مواجهة شيء عظيم. وأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق بطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا بالعالمين رب موسى وهارون. قال فرعون آمنتم بي قبل أن أذن لكم إنه لكبيركم الذي لكم السحر إن هذا لمكر مكرتم في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون لأقطعن يدكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين. قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. قال موسى لقوم استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورث من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا بما جئتنا قال عسى أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من ثمرات لعلهم يذكرون. فإذا جاءتهم الحسنات قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومعه ألا إنما طيرون الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك مؤمنين. فأرسلنا الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات
فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين ولما وقع الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لأن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل فلما كشفنا عنه الرجز إلى أجل هم بالغ ينكثون فانتقمنا منهم فأغرقنا في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغارب التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل ما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعيشون وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يقفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون إن هؤلاء متبر ما هم فيه وذل ما كانوا يعملون قال أغير الله يبغيكم إلها وفضل على العالمين وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء منكم عظيم ووعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 فتم ميقات ربي 40 ليلة وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلي ولا تتبع سبيل المفسدين ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال ربي أرني أنظر إليك قال لا تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقام مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صيقا فلما فقال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيل كل شيء فخذها بقوة وامر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين سأسمع آيات الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد يتخذوا سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوا سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون ما كانوا يعملون واتخذ قوم موسى من بعده من حلهم عجلا ذرقوا ألم يروا أنه لا يكلمهم سبيلا اتخذوا وكانوا ظالمين ولما سقط في أيديهم وأنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يهدنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين ولما رجع موسى إلى قومه غضبان آسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي عجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني من القوم الظالمين قال رب اغفر لي ولأخي وادخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها غفور رحيم ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذ مرجفة قال ربي لو شئت هذا من قبل إياي فتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بمن تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك قال عذابي أصيب بمن أشاء ورحمتي وسع كل شيء فسكتب للذين يتقون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون الذين يتبعون رسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر ويحل الطيبات ويحرم الخبائث ويرضى عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروا واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك المفلحون قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له السماوات والأرض لا إله إلا هو يميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون ومن قوم موسى أمة يهدون به يعدلون وقطعناه 12 أسباط أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقوا قوم اضرب بعصاك البحر أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم وسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وإذ قيل لكم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث
شئتم وقولوا حطة وادخلوا سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء ما كانوا يظلمون واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يدوا في سبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبت شرعا ويوم لا يسرتهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون وإذ قالت أمة منهم لما تعظون قوما الله أو ملك أو معذب عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين هم السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون وقطعناهم فلما عتوا عما أنه قلنا لهم كونوا كذا خاسئين وإذ تأذن ربك ليبعثن من المكيمة ما يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب إنه لغفور رحيم فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون من ذلك وبالهم بالحسنات والسيئات لم يرجعون فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض الأدنى ويقولون استغفرنا وإن يأتي بعضهم مثله يأخذوا ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق والرسول ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون فلا تعقلون والذين يمسكون بالكتاب وقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين وإذ نطقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون وإذ أخذ ربكم من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وشهدوا على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا ذا غافلين أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا نذكر من بعدهم أفتهلكنا بما فعلوا المبطلون وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأبى الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه الحث أو تتركه ذلك مثلكم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون ساء ما سيقول الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم يكذبون من يهد الله فالمهتدي ومن يهد الله فالمهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك الغافلون ولله الأسماء الحسنى فادعوا بها فذروا الذين يلحدون في أسمائهم سيجزون ما كانوا يعملون وممن خلقنا أمة يهدون بالحق ويعدلون والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون أولم يتفكروا ما بصاحب الجنة إن هو إلا نذير مبين ولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض ما خلق الله من شيء وعسى يكون قد خطبهم فبأي حديث بعده يؤمنون من يضلل فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثاقب في السماوات والأرض لا إلا بغتة يسألونك كأنك غافل عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون كل أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن إلى نذير بشر قوم يؤمنون هو الذي خلق من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حمل خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين فلما آتاهما صالحا جعل له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله يشركون ما لا يشركون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا ينصرون وإن لا يتبعكم سواء عليكم أنتم وأنتم صامتون إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوا فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم قيدوا فلا تنذرون إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون وإن تدعوهم لا يسمعون وترهم ينظرون إليك ونصرون خذ العفو وأمر بالعرف وعن أهل وإما ينزغنك من الشيطان
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا مبصرون وإخوانهم يمدون في الغيث ثم يبصرون وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا جئت قل إنما أتبع ما يوحى إلي ربي هذا بصائر وهدى ورحمة لقوم يؤمنون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه ولو يسجدون بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم كما أخرج ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت منظورون وإذ يعدكم الله إلى الطائفتين أنهم تودون أن أردت الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ويكون مجرمون إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين وما جعله الله إلا بشرى لكم ويطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم إذ يغشيكم النعاس أمنة منه ينزل من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت بالأقدام إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فاثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله من يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب ذلكم فذوقوا وكيف عذاب النار يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يهلم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله وجهنم وبئس المصير فلم تقتل ولكن الله قتل وما رميت إذ ولكن الله رمى وللمؤمنين منهم بلاء حسنا إن الله سميع عليم ذلكم وأن الله مهلك الكافرين إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فخير لكم وإن تعودوا نعود ولا تغنوا فئة شيئا ولقد الله مع المؤمنين يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا ويطيعون إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين يأكلون ولو علم الله فيهم خير لأسمعهم ولو أسمعهم وهم معرضون يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إذ تشرون واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب واذكروا إذ أنتم قالوا المستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم من نصره ورزقكم من طيبات لعلكم تشكرون يا أيها الذين آمنوا لا تأخذوا الله والرسول وتقولوا أمانكم وأنتم تعلمون واعلموا أنما أموالكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله فرقانا ويكفر سيئاتكم والله ذو الفضل العظيم ويغفر لكم ذنوبكم والله ذو الفضل العظيم وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك ويقتلوك ويمكرون مكر الله والله خير الماكرين وإذا تتلى علينا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين وإذ قالوا اللهم إن كان هذا والحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون للمسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياءه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكا وتصديا فذوقوا العذاب وأنتم تكفرون إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون ليميز الله الخبيث من الطيب والخبيث بعضهم على بعض فيحكم جميعا فيجعل في جهنم أولئك هم الخاسرون قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين وقاتلوا حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يفعلون بصير وإن تولوا فعلوا
واعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير واعلموا أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول وذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان جمعا والله على كل شيء قدير إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والقصوى منكم ولو طاوعتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله سميع عليم إذ يريكم الله في منامكم قليلا ولو أراكم كثيرا لفشلتم وتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور وإذ يريكم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا ولعلكم تفلحون وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله يأمرون محيط وإذ زين شيطان لهم وقال لا غالب لكم من الناس وإني جار لكم فلما ترت الفئتين نقص على عقبه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون يغفر الله والله شديد العقاب إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل الله فإن الله عزيز حكيم ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يقولون وجوههم وذوقوا عذاب الحريق ذلك ما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظالم للعبيد كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا أنفسهم وأن الله سميع عليم كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأخذناهم بذنوبهم وغرقنا على فرعون وكل كانوا ظالمين إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فالمؤمنون الذين اعتمدوا ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وتكون فإما تخافن في الحرب فشارك من خلفهم لعلهم يذكرون وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ لهم سواء إن الله الخائنين وليس بين الذين كفروا سبقوا إنهم لا يجيزون وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به والله لكم وخير من دونهم لا تعلمونهم والله يعلمهم ما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى لكم وأنتم لا تظلمون وإن جنحوا للسلم فجنح له وتوكل على الله إنه هو السميع العليم وإن يريدوا أن يخدعوك فإن أسبق الله هو الذي أيدك بنصر المؤمنين وألف بين قلوبهم وأنفقت ما في الأرض وألف بين قلوبهم وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره المؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله بينهم إنه عزيز حكيم يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين يا أيها النبي حرض المؤمنين القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون الآن خفف الله عنهم فيكم ضعفا فإن يكن منكم صابر يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 ويكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى في الأرض تريدون الدنيا والآخرة والله عزيز حكيم لولا كتاب الله سبق مسكم فيه مغضب عذاب عظيم فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا مما يغفر لكم والله غفور رحيم وإن يريدوا خيانتك فقد خان الله من كفر منهم والله عليم حكيم إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آمنوا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولاية من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروا في الدين فلكم نصر إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق والله ما تعملون بصير والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوا وتكون فتنة في الأرض فساد كبير والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم حقا لهم مغفرة ورزق كريم والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام الأولى بعد في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم براءة من الله ورسوله إلى الذين عادوا من المشركين فسيحوا في الأرض أبشروا واعلموا أنكم غير معجزي الله وأن الله مخزي الكافرين وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تبوا لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجزي الله بشر الذين كفروا بعذاب أليم
إلا الذين عاتوا من المشركين ثم لم ينقصكم شيئا ولم يظهروا أحدا فأتموا إليهم أحدهم إلى مدتهم إن الله متقين فإذا سلخ الأشهر الحرم فقتلوا المشركين حيث يتم وخذوا واحصروهم وقالوا كل مرصد فإن توقموا الصلاة الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغوا مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون كيف يكون للمشركين عهد عند الله والرسول إلا الذين عاهدتم من المسجد الحرام فاستقيموا لهم إن الله المتقين كيف ويظهر عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يردونكم بأفواه وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون لا يكون في مؤمن ولا ذمة وأولئك مهتدون فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون وإن نكثوا أيمانهم من بعد أحدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون ألا تقاتلوا قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول هم أول مرة أتخشونهم فالله تخشوا إن كنتم مؤمنين قاتلوا يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور المؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسول والمؤمنين وليجا والله خبير بما تعملون ما كان للمشركين أن يسجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك وتسأملهم وفي النار خالدون إنما يسجد الله من آمن بالآخرة وقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يشرك الله فعسى أولئك يكونوا من المهتدين أجعلتم سقاية الحاج وعمار الحرم كمن آمن بالآخرة ومن آمن بالآخرة وجاهد في سبيل الله سبحانه عند الله والله لا يحب الظالمين الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون قاتلوا يعذبهم الله بأيديكم يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات في نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده عظيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استووا الكفار الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتوا بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرة فلم تغنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود تروها ثم أنزل الله سكينته على رسول المؤمنين وأنزل جنود تروها وعذاب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين ثم يتوب الله بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا الحرم بعد هذا وإن كنتم أن تفسروا فيغفر الله فضله إن شاء إن الله عليم حكيم قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون الحق من الذين يدين الكتاب حتى الجزية عن صغير وقالت اليهود عزير الله وقالت النصارى المسيح الله ذلك هم بأفواههم يرضون قال الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أن يفاقون اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا يتم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان يأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون إن عدة أشهر عند الله 12 شهرا في كتاب الله وما خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك ذو القيم فلا تطلوا في أنفسكم
رسلكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلهم كافة واعلموا أن الله متقين إنما النسيء زيادة في الكفر يضل بالذين كفروا يحلون عاما ويحلون عاما ليواطعوا عدة ما حرم الله في ما حرم الله زينهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل في سبيل الله ثاقلتم إلى الأرض أرضتم الحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل إلا تنفيذ يعذب عذابا أليما ويستبدل قوما ولا تضروا شيئا والله على كل شيء قدير إلا تنصروا فقد نصره الله إذ أخرج الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه ويبدل طرها وجعل كلمة الذين كفروا سفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم ينفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدكم السوق وسيحلفون بالله لو استطعنا على خير ما كم يهلكون أنفسهم والله لو إنهم لكاذبون عفى الله عن كلمات لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا الكاذبين إن لا يستهزئك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أيجاهد بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالآخرة وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون ولو أرادوا الخروج لأعدوا العدة ولكن كره الله بعثهم فثبطهم وقيل قم القاعدين لو خرجوا فيكم ما إلا خبالا ولو ضروا خيركم يبلغون فتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاءك وظهر أمر كارهون ومنهم من يقول ذلي ولا تفتني ألا في الفتن سقط وإن جهنم لمحيط بالكافرين إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقول قد أخذنا أمرنا من قبل ولهم فرحون قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا ومولانا وعلى الله فقبل المؤمنون قل هل تربصون بنا إلا إحسان ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عند بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون قل أنفقوا طوعا وكرها لا يتقبل بكم إنكم كنتم قوما فاسقين وما منع أن تقبل منهم نفقاتهم إلا من كفروا بالله ورسوله ولا يأتون الصلاة إلا كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون فلا تعجب أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليذهبهم بها في الحياة الدنيا وتصرف أنفسهم وهم كافرون ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون لو يجدون بين أو مغرد أو مدخلا لا هم يجمعون ومنهم ما يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يؤتوا منها يرضون ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم والغارمين في سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون قل أذن خير يؤمن بالله ويؤمن المؤمنين والذين منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوا إن كانوا مؤمنين ألم يعلموا أنه من يحادي الله ورسوله فأن له نار خالدين فيها ذلك الخزي العظيم يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة في قلوبهم قل استهزئوا إن الله بما تحذرون ولئن سألتم ليقولون إنما كنا نلعب قل بالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا كفرتم بعد إيمانكم إن فوقكم منكم نعذب طائفة من المجرمين المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون نسأل الله فنسيهم إن المنافقين فاسقون وعلى الله المنافقين والمنافقات والكفار ونعخلنا فيها هي حسبهم لعنهم الله ولهم عذاب مقيم كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم فكنتم كالذي خالوا أولئك هم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسل بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض
يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك حسبهم الله إن الله عزيز حكيم وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم بئس المصير يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا على إسلامهم وهموا بما ينالوا وما نقموا إلا أن يغفر الله ورسوله من فضله فإن يترك لهم ويتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ونصلين فلما آتوا من فضله بخلوا به وتولوا معرضون فأوقوا نفاقهم في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله حما وعلوا كذبوا يكذبون ألم يعلموا أن الله يعلم السر ونجوهم وأن الله يعلم الغيوب الذين يؤمنون المطوعين المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي الفاسقين فالمخلفون بما قالوا خلاف رسول الله وكرهوا أن يجابهوا أنفسهم وقالوا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا ولو كفرون فليقولوا لا وليبقوا كثيرا من جزاء ما كانوا يصيبون فإن رزق الله طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لا تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول موت فقل من الخالفين ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وهم فاسقون ولا تعجب أموالهم وأولادهم إنما يريد الله يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم كافرون وإذا أوذوا رسول أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنكم رسول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين رضوا بأكل الخوف وأطوا بأكل فهم لا يفقهون لكن رسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أجلوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك هم الخيرات وأولئك هم المفلحون وعد الله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم وجاء المعذرون العربي ليؤذنهم وقال الذين كذبوا رسوله سيصيب الذين كفروا عذاب أليم حيث على الضعفاء ولا الله على الذين لا يجدون ما ينفقون حول نصر رسوله مع المسلمين من سبيل والله غفور رحيم ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون إنما السبيل على الذين يستأذنكم أغنياء رضوا بكم القول فبطل الله على قلوبهم فهم لا يعلمون يعتذرون إليكم إذا وجدتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله بأخباركم وسيرى الله ما لكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم ما كنتم تعملون سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إلى الذين تعرضوا عنهم فاعرضوا عنهم إنهم رجس من جهنم جزاء ما كانوا يكسبون يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن الله لا يرضى الفاسقين الآن شدوا كفرا ونفاقا وجدوا ألا يعود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغضبا ويتربص عليهم ليلة السوء والله سميع عليم ومن الأعراب من يؤمن بالآخرة ويتخذ ما ينفق قربات عند الله صلاة الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوا بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحت الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مرضوا عن النفاق لا تعلمون نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم وآخرون أعطوا بذنوب قلت وعملا صالحا وآخر سينصر الله وتوب عليهم إن الله غفور رحيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم وألم يعلموا أن الله هو يقبل توبة عباده ويأخذ صدقة وأن الله تواب رحيم وكل يعملوا فسيرى ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم ما كنتم تعملون والذين اتخذوا مسجدا ضرارا
وآخرون مرجون لأمر الله وإما يتلو عليهم والله عليم حكيم والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا من المؤمنين ويصالون الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله شهود كاذبون لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس تقوى من أول ومن آخر أن تقوم فيه رجال يحبون يطهروا والله الطاهرين أفمن أسس بنيان على تقوى الله ويدخل أمن أسس بنيان على شفا جرف هار فانهار في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين لا يزال بنيان الذي بذروا في قلوبهم إلا تقاتلوهم والله عليم حكيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم من الجنة يقال في سبيل الله فيقتلون وعدا عقاب في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهد الله فاستبشروا بما بدأتم به وذلك هو الفوز العظيم التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمنون بالمعروف والنهون عن المنكر والحافظون لله وبشر المؤمنين ما كان للنبي والذين يستغفرون بالشرك وكانوا أولي قربى من بعد ما تبين أصحاب الجحيم وما كان استغفار إبراهيم لأبيه لما وعدها إياه فلما تبين له أنه تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم المتقون إن الله شديد عليم إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دونه من نصير لقد تاب الله على النبي المهاجرين والأنصار الذين اتبعوا في الساعة الوسط بعد ما كان يزيغ قلوبهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم وعلى ثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليكم الأرض وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ الله إلا ثم إليه يتوبوا إن الله التواب الرحيم يا أيها الذين اتقوا الله وقولوا مع الصادقين ما كان لأهل المدينة هم الغابة تخلق رسول الله ولا يبغوا أنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم لا يسلمون ظمأه ولا نصر ولا في سبيل الله ولا يطعون موتيا يغيظ الكفار ولا ينوي من الدون إلا كتب لهم لهم صالح إن الله لا يجزي المؤمنين ولا يفعلون فقط صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون إلا كتب لهم ليجزيهم الله ما كانوا يعملون وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجزكم غلظة واعلموا أن الله متقين وإذا ما أنصرتم فمنهم من يقول أيكم زادت هذه إيمانا فأما الذين فزادوا إيمانهم يستبشرون وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجس وهم كافرون أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم يتوبون ويذكرون وإذا ما أنصروا النار ضربوا إلى أرض يقوم من أهل ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم منكم صرف الله بينهم قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق إلى ربهم قال الكافرون إن هذا لسحر مبين إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شافع بإذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون إليه مرجعكم جميعا وضرب الحق إنه يخلق ثم يعيد ويجزي الذين آمنوا في بالقسط والذين كفروا لهم شراب حميم وعد أليم ما يكفرون هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدر منازلات لهم ونسم حساب ما خلق الله ذلك بالحق يفصل ذلكم يعلمون إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لقوم يتقون إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا وطمأنوا بها والذين هم عن غافلون أولئك معهم إنهم يكسبون لا جرم أنهم في الآخرة إن الذين آمنوا صليات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعوهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعوانا الحمد لله العالمين ولو يعجل الله للناس الشر سيعجلهم بالخير لقضي لهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قائلا أو قائما فلما كشفنا عنه ضر مرة قال ابن ليل مسا كذلك زاد المسرفين ما كانوا يعملون ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نزل المجرمين ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعد ننظر كيف تعملون وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا وبدله
كل ما يكون أن أبدو من تلقي نفسي إن أنتم ما يوحى إلي إني أخاف عذاب عظيم قل لو شاء الله ما تلوت عليكم ولا تغاكم به فقد فيكم من قلبي فلا تعقلون فمن أظلم ممن افترى كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الأرض من خلاق ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله ما لهم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى مشركون وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبق ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون ويقولون لولا أنزل ربي فقل إنما الغيب لله فاعتذروا إني معكم من المنتظرين وإذا ذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مست إذا لم يكن في آياتنا قل الله أسمع الله إن رسلنا يكتبون ما تمكرون والذي يصوركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرينا بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم موج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه شاكرين فلما أنجوا إذا من في الأرض يا أيها الناس أنفسكم مع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم ما كنتم تعملون إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلنا من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت زخرفها وزين ظن أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا أو نهر فجعلنا سدى لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم للذين صحبا وزيادة ولا يخلق ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثل الله ما من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا لمظلمة أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون والذين كسبوا السيئات والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثل الله ما من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا لمظلمة أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا لو شاء الله ما عبدوا ويوم نحشرهم كأن لم يلبسوا ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دون به شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم للذين صحبوا وزيادة ولا يخلق ولا يضل أولئك أصحاب الجنة فيها خالدون والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثل الله ما لهم الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم أولئك أصحاب النار فيها خالدون ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين من دون ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون ثم لا تكن ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا ما كان وأنتم شركاؤكم فزينا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم تعبدون فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم بما كنا عن الغافلين هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله وضل عنهم ما كفروا قل ما يرزقكم من السماء والأرض أما يملك السمع والأبصار وما يحيي من الميت ويخرج الميت من الحي وما يدبر الأمر فسيكون الله فقل أفلا تتقون فذلك الله فما ذلك إلا الله فلا تصرفون كذلك حقت كلمة الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون قل هل من شركائكم من يخلق ما يريد قل هل من شركائكم من يخلق ما يعيد قل الله يخلق ما يعيد فلا تتقون قل هل من شركائكم من يهدي الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي الحق ويتبع من لا يهدي إلى الهدى فله كيف تحكمون وما يتخذ إن ظن شيئا إن الله عليم بما يفعلون وما كان هذا القرآن افترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفسير الكتاب لا ريب فيه العالمين أم يقولون افترى قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون صادقين فإن لم يستجيبوا لكم
بل كذبوا بما لم يحيطوا به ولم يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين ومنهم ما يؤمن به ومنهم ما لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين وإن كذبوك فقل يملككم أنتم بريئون مما نعمل ونعمل مما تعملون ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع ولو كانوا يعقلون ومنهم من ينظر إليك أفأنت تبصر يبصرون إن الله لا يستطيع ولكن الناس يظلمون ويوم يحشرهم كأن لم يلبسوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وهم مهتدين وإما نرينك بعض الذين يدعون فإنك فإلينا مرجعهم ثم الله شيء ولا يفعلون ولكل أمة رسول فإذا جاء الرسول قضي بينهم بالقسط يظلمون ويقولون متى هذا من صادقين قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله لكل أمة أجل إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون قل أرأيتم إن أتاكم عذاب أو نهرا ماذا يسبب المجرمون ثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقوم تسجلون ثم قيل الذي ظلموا ذوقوا عذاب الخلد تجزون تعملون ويستنبئونك قل أي ورب إنه لحق وما أنتم بمعجزين ولو أن لكل نفس ظلمت في لفتدت به وأسروا ندرهم العذاب وقضي بينهم بالقسط ولا يظلمون ألا إن لله ما في السماوات والأرض ألا إن وعد ولكن أكثرهم لا يعلمون هو يحيي ويميت وترجعون يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وبشرى المؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا وخير مما يجمعون قل أرأيتم ما أنزل لكم من رزق جعلتم من حرام وحلالا قل الله لكم عما تفترون وما ظن الذين يفترون على الكذب يوم القيامة إن الله ذو فضل ولكن أكثرهم لا يشكرون وما تكون في شأن وتسمع منه من قرآن ولا تعملون من أمركم شيء تفيدون فيه ومن يزرعكم من كل ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك الفوز العظيم ولا يهدك قولهم إن العزة لله جميعا وسميع عليم ألا إن لله ما في السماوات وما في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء يتبعون الظن وإنهم إلا يخرصون هو الذي جعلكم الليل تسكنوا فيه والنهار بصيرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون قالوا اتخذ الله ولا سبحانه هو الغني لو ما في السماوات وما في الأرض إنكم من سلطان بهذا أتقولون على تعلمون قل إن الذين يفترون على الكذب يفترون متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيق عذاب الشديد ما كانوا يكفرون واتل عليهم نبأ إذ قال قومي يا قوم كان كبر عليكم مقام تذكير بآيات الله فاعتقلتم فأعجب أمركم وشرككم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلى تنظرون فإن تولوا فأسألتكم من أجل إن أجل الله وأمرت أن أكون من المسلمين ونسلو القرآن وأمرت أن أكون من المسلمين فكذبوا فنجيناهم في الفلك وجعلهم خلا فكذبوا فنجيناه ومن معه في الفلك وأغرقنا يكذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قوم بالبينات فما كانوا بما كذبوا به من قبل كذلك نترك الممترين ثم بعث من بعد موسى بآياتنا إلى فرعون ثم بعث من بعد موسى وهارون فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا مجرمين فلما جاء أمركم منا قالوا إن هذا سحر مبين قال موسى تقول لما جاءكم أسحر هذا ونحن ساحرون قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا قال موسى لقوم استعينوا قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا لآبانا وتكون لكم الكبرياء في الأرض ونحن لكم المؤمنين وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم فلما جسد قال موسى لكم وأنتم ملك فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به إن الله سيبطل إن الله لا يحب المفسدين ويذيق الله بكلماته ويقطع دابر الكافرين وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم فلما جسد قال موسى لكم أنتم ملكون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يحب المفسدين ويذيق الله بكلماته ويقطع دابر الكافرين
فلما ألقوا قال موسى ما جئتم بسحر إن الله سيبطله إن الله لا يحب المفسدين ويحق الله بكلماته ولو كره المجرمون فما آمن لموسى إلا ذرية من قوم على خوف من فرعون وهامان ويفتنهم وإن فرعون لعليهم في الأرض وإنه لمن المسرفين وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فليتوكلوا إن كنتم مسلمين فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين وقال موسى وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكم بصبيوت وجعلوا بيوتكم في المصلى وبشر المؤمنين وقال موسى وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وماله زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا يوسف بك ربنا تمسك الأموال والمشهد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون وجاوزنا بني إسرائيل البحر فأتوا فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركوا الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل والمسلمين الآن وقد عصيت قبل من المفسدين فاليوم ننجيك ببدنك لتكون الخلق آية وإن كثير من الناس لا يغفلون وقد بوأنا بني إسرائيل وبصروا بالطيبات فما اختلفوا حتى جاءوا العلم إنه يقضي بينهم القيمة فيما كانوا فيه يختلفون فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يخالفون من قبلك لقد جاءك الحكم من ربك فلا تكون ممترين ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون صغيرين إن الذين حق عليهم قوم ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم فلولا كانت قد آمنت فنفعهم إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم كل خزي الدنيا ومتعنا من الله ولو شاء لآمنوا في قلوبهم جميعا أفأنتم المؤمنين وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتاب مؤجلا وما كان نفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر لا يؤمنون فلا ينتظرون إلا مثل الذين من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فاعبدوا الذين تؤمنون بالله ولكن اعبدوا الله الذي وتوفاكم وتكونوا من المؤمنين ونقم وجهك لدين حنيفا ولا تكن مشركين ولا تمن دون الله ما لا ينفع ولا يضر فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يرد بخير فلا راد لفضله يصيب من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم قل يا أيها الناس وقد جاءكم لكم من ربكم فإنما يهتدي من ضل فإنما يدل عليها وما أنا عليكم بوكيل واتبع ما يوحى إليك واصبر عليكم الله وهو خير الحاكمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب أحكمت آياته ثم فصل من لدن حكيم خبير ألا تعبدوا الله إنني لكم منه نذير بشير وأن استغفركم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عذاب كبير إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير ألا إنهم يثنون صدورهم يستغفرون منه ألا حين يستغفرون ثيابكم يعلم ما يسرون ويعلنون إنه عليم بذات الصدور وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقر مستودعها كل في كتاب مبين وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلغ يقول اسملا ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد موت يقولون الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين ولئن أخرنا العذاب إلى أمة معدودة لا يقولون ما يبسوا ألا يومئذ ليس مسؤولا عنه وقبل ما كانوا به يستهزئون ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه لا يوسف كفور ولئن أذقناه نعم بعض مسؤولن عذاب السيئات عني إنه لفرح فخور إلى الذين صبروا وبصالحات ومغفرة ورزق كريم وأجر كبير فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضيق به صدرك يقول لولا أنزل عليك أنزل أو جاء لك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل أم يقولون افترى قل فاتوا بعشر سور مثل مفتريات ومسارة من دونهم صديق فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فلا أنتم مسلمون من كان يحيى الدنيا وزينتها نوفر أعمالهم فيها وهم فيها يرقصون أولئك الذين يسلمون في الأرض إلى النار وحبط ما صنعوا فيه وما كانوا يعملون أفما كان على بينة من ربي ويستجيب منهم من قبل كتاب مسلما ورحمة
أولئك من النبي وما يكفر به من هذا فأنه بعيد فلا تك في مرية من إنه الحق بك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون ومن أظلم من افترى كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول أشهد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله الظالمين الذين يصدون سبيل الله ويبغون عوجا بالآخرة هم كافرون أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض ما كانوا من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون إن الذين آمنوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف لكم عذاب يوم أليم فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشر مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أرادنا بادي وما نراكم علينا من فضل فذوقوا العذاب من فضل بل كاذبين قالوا فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أرادنا بادي الرأي وما نراك علينا من فضل بل نذرهم كاذبين قال يا نوح قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بيت من ربي وآتاني رحمة من عندي فعلمت عليكم أن ألزمكم وأنتم لها كارهون ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلى الله وما أنا بطل الذين آمنوا إنهم ملاقو ربي ولكني أعلمكم تجهلون ويا قوم من ينصرني من الله إن طغيتم فذكرون ولا أقول لكم إني خازن الله ولا أقول إني ملك ولا أقول إني ملك ولا أقول لن تزدري أعينكم لا يؤتم الله خيرا الله أعلم ما في أنفسهم إني لمن الظالمين قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدون إن كنتم صادقين قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يريكم ويرجعون أم يقولون افترى قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون وأوحي إلى نوح أنه لا يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تقاربني في الذين ظلموا إنهم مغرقون ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من يأتي عذاب يخزي ويل عذاب مقيم حتى إذا جاء ابن فرط النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلى ما سبق القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح لمن هو كان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من الأمر إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء وقلي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجود وقيل اعبد للقوم الظالمين ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت خير الحاكمين قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه من غير الصالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون جاهلين قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى ممن معك وأمم سنمتهم ثم يمسهم منا عذاب أليم تلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وتلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجر إلا على الإفتراء فلا تعقلون ويا قوم استغفروا ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزيدكم قوة إلى قوتكم وما تولوا مجرمين وأوحي إلى نوح أنه لا يؤمن من قومك قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتارك آلهتنا عن قولك وما نحن لك مؤمنين
إن نقول إلا تراك بعد آلهتنا بسوء قال إن أشهد الله وأشهد أني بريء مشركون من دوني فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون إني توكلت على ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم فإن تولوا فقد آبتكم ما أرسلت إليكم ويستخلف ربكم ولا تدعون شيئا إن ربي لكل شيء حفيظ ولما جاءنا نجينا هدى والذين آمنوا بهم برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد واتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عنا كفر ولبنا لعاد قوم هود وإلى ثمود قوم صالحا قال يا قوم الله ما لكم من غيره وأنشأكم من الأرض واستمكم فيها فاستغفروا ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوعا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبدون وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بيت من ربي وآتاني من رحمة فيسأل الله سيكون فما تزيدني غير تقصير ويا قوم هذه ناقة الله ويا فذر تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب فأقرها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك أمر غير مكذوب فلما نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز وقد الذين نصيت فاصبروا في جملة كلم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفروا ولبدا لثمود ولقد جاءت رسلنا بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بالحنيذ فلما رأى أيديهم لا تصل إلينا خفت منهم خيفة قالوا لا تخف إن أرسلنا إلى قوم لوط وامرأته قائمة فاضحة فبشرنا بإسحاق وإسحاق يعقوب قالت يا ويلتى ألد وأنا عجوز وهذا بلي شيخا إن هذا شيء عجيب قالوا أتعجبون من أمر الله رحمة الله وبركاته لكم أهل البيت إنه حميد مجيد فلما ذهب إبراهيم الرعب وجه البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحالم أوه منيب يا إبراهيم ونهذا إنه قد نجم ربك وإنما أتم عذاب غير مردود فلما جاءت رسلنا لوطا سيقول بذرعا وقال هذا من نصيب وجاء قومه يرعون إلى يقبل كانوا يعملون سيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهركم فاتقوا الله ولا تحزنوا في ضيفي أليس بكم رجل رشيد قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد قالوا أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد قالوا يا لوط إن رسل ربك لا يصلوا إليك فأسر بهم من الليل واتبع أدبارهم ولا تفتنكم قالوا يا لوط إن رسل ربك لا يصل إليك فأسر بقطع من الليل واتبع أدبارهم فأسر بقطع من الليل ولا يلتفت منكم إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح قريب فلما جعلنا على سافلها وانطلقنا عليها يوم من سجين منضود مستوطن إلى ربك وما من الظالمين ببعيد وإلى مدين شعيبا قال يقول الله ما لكم من غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أخاف بخير وإني أخاف عذاب محيط ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعلوا وقنا ذا قربى وبهدي الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعل ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياء ولا تعثوا في المفسدين بقية الله خير إن كنتم مؤمنين وما أنا لكم بحفيظ قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نسلك أمرنا أو أن نفعل في أمرنا ما نشاء إنك لا تحلم الرشيد قال يا قوم أردتم أن كنت على ميت من ربي ورزقني منه حسنة وما أريد أن أخلق إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلى الإسلام استطعت توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب فلا تكن في مرية مما ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد واستغفروا ثم توبوا إليه واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب إن ربي رحيم ودود قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهتك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز
قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتم ذرية إن ربي بما تعملون محيط ويا قوم اعملوا على ما كان إني عامل سوف تعلمون من يأتي عذاب يخزنه وكاذب وارتقبوا إني معكم رقيب ولما نجينا شعيبا والذين آمنوا برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فاصبروا في مئة من كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعد ثمود ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد يقضم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود واسبروا في هذه لعنة يوم القيامة بئس الرفد المرفود ذلك من أنباء القرى نقص عليك منها قيم وحصيد وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغرس عنهم مطلقين وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى ذلك من أنباء القرى نقص عليك منها قائم وحصيد وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء ربك وما زادوا غير تتبيب وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذ ظلم شديد إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس وذلك مشهود وما نؤخره إلا لأجل معدود يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد فأما الذين شاقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعل لما يريد وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجزوز فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفهم نصيبهم غير منقوص ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإن الذين ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب وإن كلا لما لا يوفين ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير فاستقم وأمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار ولكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون وأقيموا الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكر للذاكرين واصبر وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكر للذاكرين واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين وما كان ربك فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزال مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت بفؤادك وجاءك في هذه الحق موعظة وذكرى للمؤمنين وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبد وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين
إنا أنزلنا قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يجتبيك ربك يعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه إلى أبينا منا ونصبح إن أبانا لفي ضلال مبين وقتلوا يوسف أو اضطروا يخلو لكم وجه أبيكم فتكونوا من بعد قوما صالحين قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوا في غيابة الجب يلتقطه بعد السيارة إن كنتم فاعلين قالوا يا أبانا ما لك لا تأمن على يوسف وإنا لناصحون أرسله معنا قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكل الذئب وأنتم عنه غافلون قالوا لنك لو الذئب ولنصبح إن إذا لخاسرون فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوا في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبؤنهم فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوا في غيابة الجب وأوحينا إليه فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوا في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوا في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبؤنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون وجاءوا أباهم عشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكلوا الذئب وجاءوا أباهم عشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكلوا الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون وجاءت سيارة فارسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروا بضاعة والله عليم بما يعملون وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين وقال الذي اشترى من مصر امرأة أكرمي وجاء السيارة
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروا بضاعة والله عليم بما يفعلون والله عليم بما يعملون وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين وقال الذي اشتراه من مصر لامرأة أكرمي وقال الذي اشتراه من مثله وشروا بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين وقال الذي اشتراه من مثل امرأته وقال الذي اشتراه من مثله وشروا بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين وقال الذي اشتراه من مثل امرأته مثله وشربوا بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين وقال الذي اشتراه من لرأة أمره أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا وشروا بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين وقال الذي اشتراه من مثل لامرأته وقال الذي اشتراه من مثل امرأته وشروا بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين وقال الذي اشتراه من مثل امرأته وشروا بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين وقال الذي اشتراه لامرأة أكرمي مثواه وشروا بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين وقال الذي اشتراه لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين وقال الذي اشتراه لامرأته أكرمي وقال الذي اشتراه وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وشروه من مثل امرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وشروه بثمن بخس دراهم وقال الذي اشتراه مما لم وشروا بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين وقال الذي وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت أنفسهم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون وجاءت سيارة فارسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروا بضاعة والله عليم ما يفعلون وشروه
وش وشروه وجاءت سيارة فارسلوا وارد فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروا بضاعة والله عليم بما يعملون وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا في من الزاهدين وقال الذي اشتراه لامرأته أكرمي وقال الذي اشتراه من مثله لامرأته أكرمي وقال الذي اشتراه من وجاء السيارة فارسلوا واردهم فأدلى وقال بشر هذا غلام وأسروا بضاعة والله عليم ما يعملون وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا في من الزاهدين وقال الذي اشتراه من مثله وقال الذين اشتروا من امرأتي مما وشروا بثمن بخس غير معدودة وكانوا في من الزاهدين وقال الذي اشتراه وقال الذي اشتراه مما وقال الذي اشتراه وشروه بثمن بخس وقال الذي اشتراه من امرأته من مثله وقال الذي اشتراه من وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت أنفسهم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون وجاء السيد فصلوا فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروا بضاعة والله يفعلون وشروا بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا في من الزاهدين وقال الذي اشتراه وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا في من الزاهدين وقال الذي اشتراه وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه زاهدين وجاءوا على قميص
نفسه بدم كذب قال بل سواه أنفسهم وفصل جميل والله المستعان على ما تصفون وجاء السيارة فصلوا واغد فلا دلوه قال يا بشرى هذا غلام بضاعة والله عليم بما يعملون وشروا بثمن بخس دار معبودة وكانوا من الذليل وقال الذي اشتراه منه وقال الذي اشتراه وقال الذي اشتراه وقال الذي اشتراه من وشرى بثمن بخس وكان من الزاهدين وقال الذي اشتراه وقال الذي اشتراه وقال الذي اشتراه وشروا بثمن بخس غير معدودة وكانوا في من الزاهدين وقال الذي اشتراه من مصر وقال الذي اشتراه من مصر لأته وقال الذي اشتراه من مصر وجاء على قميصه بدم كذب قال بل سوت له أنفسهم فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون وجاء السيارة فارسلوا واغدا فدلوا قال يا بشرى هذا غلام واستغفر بضاعة والله عليم بما يعملون وشروا بثمن بخس دار ومعدودة وكانوا في من الزاهدين وقال الذي اشترى من مصر لأمرك وقال الذي اشتراه من مصر لامرأتي أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا وتذكر ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض من تأويل الحديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون فلما بلغ أشده آتيناه علما آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربي كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيد هذا الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا يسجن عذاب أليم قال هي غدتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم يوسف أعلن هذا واستغفري ذنبك إنك كنت من الخاطئين وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين فلما سمعت بمكرهن
أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاشا لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسي فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسي فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إن كيدهن قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن وأكن من الجاهلين فاستجاب له قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن وأكن من الجاهلين عني كيدهن وأكن قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن فأكن قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسي فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكن صاغرين قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهم إنه هو السميع العليم ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلك ومما عرفني ربي إني اتخذت ملة قوم لا يؤمنون بالله هم بالآخرة هم كافرون واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون يا صاحب السجن أرباب متفرقون خير أم الله يا صاحب السجن أرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله به من سلطان إن الحكم إلا لله أمر أن لا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون يا صاحب السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وقال الآخر إني أراني وأما الآخر فيسوف تأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان وقال الذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنسوا الشيطان ذكر ربي فلبث في السجن بضع سنين قال لا يأتيكما طعام وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلن السبع جف وسبع سنبلات خضر وأخرى يابسات يا أيها المال لو أفتوني في رؤيا إن كنتم للرؤيا تعبرون قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعاملين وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فارسلون يوسف ويرسلك أفتنا في 7 بقرات سمان يأكلن سبع جف وسبع سنبلات خضر وأخرى يابسات لعلي أرجو ناس لعلهم يعلمون قال تزرعون 7 سنين دابا فما حصدتم فذروا في سنبل إلا قليلا مما تأكلون ثم يأتي من بعد ذلك 7 شداد يأكلن ثم يأتي من بعد ذلك ثم يأتي من بعد ذلك 7 شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يسيرون وقال الملك ائتوني به فلما جاء الرسول قال
وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه قلنا حاشا لله ما علمنا عليه من سوء قالت امرأة العزيز تراود فتى نفسه قالت امرأة العزيز الآن حصل الحق أنا راودت عن نفسي وإنه لمن الصادقين ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم وقال الملك ائتوني به أستخلص نفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين قال اجعلني على خازن الأرض إني حفيظ عليم وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب بغض من نشاء ولا نود أجر المحسنين ولا أجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم لهم منكرون ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون إني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون وقال لفتيانه جلوا بضاعة في رهالهم لعلهم يعرفونها إذا قلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نقتل وإنا له لحافظون قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو من قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين ولما فتحوا ماتهم وجدوا بضاعة مردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعة مردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير إذ ذلك كيل يسير قال لن أرسله معكم حتى تؤتون من الله فتأتونني به فلما آتوا موثقا قال الله على ما نقول وكيل وقال يا بني لا قال لن أرسله معكم حتى تؤتوا موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرل وقال قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله فتأتونني به إلا يحاط بكم فلما آتوا موثقا قال الله على ما نقول وكيل وقال يا بني ادخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغناكم الله من شيء إلا حاجة في نفس قضاها وقال يا بني ادخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغناكم الله من شيء إلا حاجة في نفس قضاها وإنه لذو علم وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغناكم الله من شيء إلا لله عليه توكلت وعلى فتوكلون وقال يا بني لا تدخلوا من باب قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه جاهلون إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعلى فليتوكل المتوكلون وقال يا بني لا فلما دخلوا من حيث أمر أبوهم ما كان يؤتن من الله شيء إلا حاجة في نفسه وقضاها وإنه لذو علم لما علمنا ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولما بلغ أشده ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس ما كانوا يعملون فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون قالوا وقبلوا عليهم ماذا تفقدون قالوا نفقد سواء على الملك ولمن جاء بحمل بحير ونبي زعيم قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض لسارقين قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين قالوا جزاؤه ما وجد في رحله فوجزاؤه كذلك نجزي الظالمين فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرج وعاء أخيه كذلك كدنا يوسف ما كان ليأخذ قفيد ذي الملك إلا يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم قالوا إن يسرق فقد سرق أخاه من قبل فسرى يوسف في نفسه ولم يبده لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم تصفون وجاءت المنتسبون
وجاء السيارة وتصفون قالوا يا أيها العزيز إن أبا شيخا كبيرا فخذ أهل مكانه إنا نراك من المحسنين قال معاذ الله أن نأخذ إلا ما وجدنا متاعنا عنده إنا ظالمون فلما استيئسوا منه نجيا قال ألم تعلموا أن أباكم قال معاذ الله أن نأخذ إلا ما وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون فلما استيئسوا منه نجيا قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ لكم من الله ومن قبل فرطتم في يوسف فلن أبرح ضاعة أبي أو يكم الله لي وهو خير الآقمين ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سارق وشهد إلى يعلمنا وقل في أرض واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أدخلنا فيها وإنا لصادقون قال بل سولت أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله يؤتي جميعا إنه العليم الحكيم إنه العليم الحكيم قال بل فتولى عنهم وقال يا أسف على يوسف وابيضت عينه من الحزن فهو كظيم قالوا تالله إنك لفي قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله من جميعا إنه لحكيم فتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرا أو تكون هلكين قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون يا بني اذهبوا فأتاسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا يأس من روح الله القوم الكافرون قالوا فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وهذا وجدنا ببضاعة مزجاة فأوفنا الكيل وصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون قالوا إنك لأنت يوسف قال أنا يوسف هذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين اذهبوا بقميص وشروا بثمن بخس قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين قال لا تثريب لهم يغفر الله لهم وهو أرحم الراحمين اذهبوا بقميص هذا فالقوا على وجهه بصيرا واتوني بكم اجمعين فلما فصلت العير قال أبوهم إني لا أجد وجه يوسف لولا تفندون قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم فلما أن جاء البشر قال وجهي فاقتد بصيرا قال لم أقل لكم إني أعلم الله ما لا تعلمون قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إننا كنا خاطئين قال سوف أستغفر ربي إنه الغفور الرحيم فلما دخلوا على يوسف آوى إلى أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين ورفع أبويه على العرش وقالوا سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤيا من قبل قد جاء بحقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجبت من البدو أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لمن يشاء إنه هو الحكيم العليم إنه العليم الحكيم ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني واسلم والكل الصالحين ذلك من أنباء الغيب نوحي إليك ما كنت إذ أجمع أمرهم يمكرون وما أكثر الناس ولو أرسل المؤمنين وما فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين ذلك من أنباء الغيب نوحي إليك وما كنت لم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين وما تسأل عليه من أجر إنه إلى ذكر العالمين وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون وما يؤمن أكثرهم بالله إلا المشركون أفأمنوا أن تأتيهم غشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم يشعرون قل هذه سبيلي أدعو الله على بصيرة أنا ومن تبعني وسبحان الله وما أنا مشركين قل هذه سبيل
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين لقد كان في قصصهم عبرة للألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون الله الذي رفع السماوات بغير ما ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بهم والقاتل بالرواسي أن تميد بهم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا ألف لام ميم تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون الله الذي رفع السماوات بغير ما ترونها ثم استوى على العرش وشق الشمس والقمر كل يجري يسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي أنهارا ومن كل ثمرات جعل فيها زوجين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وصنوان يسقى بماء واحد ونفضل على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون وإن تعجب فعجب قولهم إذا كنا وإن تعجب فعجب قولهم أئذا وإن تعجب وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي ونهارا ومن كل ثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون وفي الأرض قطع وإن تعجب فعجب قولهم أئذا كنا ترابا إنا في خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وإن تعجب فعجب قولهم وإن تعجب فعجب قولهم أئذا وهو وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون وإن تعجب فعجب قولهم إذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك أغلق نقيم وأولئك أصحاب النار فيها خالدون ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وتزداد وكل شيء عنده بقدر عالم الغيب والشهادة المتعال سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار له معقبات الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل ومن هو مستخف له معقبات من الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وتزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسر بالنهار له معقبات من بين يديه من خلفه يحفظون من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا بأنفسهم وإذا أرضى الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دون من وال هو الذي يريكم البرق فهو طمع ويسبح بصيقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته
هو الذي يريكم ويسبح بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وشهد المهال له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كبسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين لفي ضلال ولله يسجد ما في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال قل ما رب السماوات والأرض قل الله قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يسمع البصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا له شركاء خلقوا كخلقي فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء إلى أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال للذين استجابوا الحسنى والذين لم يستجيبوا لو أن لهم ما في الأرض جميعا مثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله بأن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات يدخلونها ومن صلى من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار والذين ينقضون الله من ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به ورسوله ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفارغ بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع ويقول الذين كفروا لولا أنزل من ربه إنما ويقول الذين كفروا لولا أنزل ربه ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما ويقول الذين كفروا لولا أنزل الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفارغ الحياة الدنيا والحياة في الأرض إلا متاع لهم عذاب في الحياة الدنيا ويقول الذين كفروا لست مرسلا ويقول الذين كفروا الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفارغ الحياة الدنيا والحياة في الآخرة إلا متاع ويقول الذين كفروا لست مرسلا ويقول الذين كفروا لولا أنزل من ربي إنما ويقول الذين كفروا لولا أنزل من ربي ويقول الذين كفروا لولا أنزل من ربي ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربي إنما قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إلى من أناب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله يطمئن القلوب الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى وحسن مآب كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك ويقول بالرحمن قل وربي لا إله إلا توكلت وإليه متاب ولو أن قرآنا سيرت بالجبال أو قطعت بالأرض أو كلم بالموتى بل لله جميعا أفلم يسر الذين آمنوا أن لو يشاء الله ولا جميعا ولا يزل الذين كفروا تصيبهم مما صنعوا قارئة أو طير قريبا من دارهم حتى يأتي أمر الله إن الله في الميعاد ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب أفمن هو قائم على كل نفس ما كسبت وجعلوا له شركاء قل سموهم أم تنبؤون بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين الذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل فما له من هاد فهم عذاب في الحياة الدنيا والعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحت الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب
ولقد أرسلنا ولو أنه وكذلك أنزلنا غبيا ولئن اتبعت أهواءهم بعد ما جاءك من العلم ما تظلم لي ولو واقع ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا رسلا وذريا وما كان رسول أن يأتي بإذن الله لكل أجل كتاب يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ والحساب أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقص من أطرافها والله يحكم ولا معقب حكمه وهو سريع الحساب وقد مكر الذين من قبلهم فلله جميعا يعلم تكسب كل نفس وسيعلم الكفار بالعقبى الدار ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذنهم إلى صراط العزيز الحميد الله الذي له في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين عذاب شديد الذين يستحبون الحياة الدنيا الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغون عوجا أولئك في ضلال مبين أولئك في ضلال بعيد وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وإذ فرقنا بكم وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي شديد وقال موسى إن تكفروا أنتم ومغفرة جميعا فإن الله غني حميد ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم من نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلم إلا الله جاءتهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب قال سوسن أفي الله شك فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إنما قالت لهم رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان آباؤنا فأتونا بسلطان مبين قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتي بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولا نصبرن على ما آتيتمونا وعلى الله فتوكل المتوكلون وقال الذين كفروا لرسلهم من نخرجنكم من أرضنا أو لتعودون في ملتنا فأوحى إليهم ربهم نهلكن الظالمين ولا نسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف عقابي وخاف وعيد واستفتوا وخاب كل جبار عنيد واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغ ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به في يوم عاصف لا يقدرون على شيء لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إذ يشاء يذهب بخلق جديد وما ذلك الله بعزيز وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء الذين استكبروا إنا كنا لكم تابعا فلا أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم والحق وتفارقتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتم من قبل إن الظالمين عذاب أليم وأدخل الذين آمنوا صليات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحية فيها سلام ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء
تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله مثلا للناس لعلهم يتذكرون ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة تثبت من فوق الأرض ما لم يقرر يثبت الله الذين آمنوا وليثبت سيئاتنا في الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأهلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها بئس القرار وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مسيركم إلى النار قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقهم سرا وعلانية من قبل أن يأتيهم لا بيع في الخلال الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من ثمرات رزقا لكم وسخر له فلك للتجري في البحر بأمره وسخر الأنهار وسخر له الشمس والقمر دائبين وسخر له الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار وإذ قال إبراهيم ربي اجعل هذا بلدا آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام وإذ قال إبراهيم ربي اجعل هذا البلد آمنا وجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس من تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم ثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجيب دعوتك ونتبع الرسل ولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم أمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأسفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكروا الألباب بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين ربما يود الذين كفروا لكم مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلهيهم الأمل فسوف يعلمون وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم ما تسبق من أمة أجلها وما يسخرون وقالوا يا أيها الذي نزل على ذكر إنك لمجنون لو ما تأتنا بالملائكة صديقين ما ننزل الملائكة إلا بالحق وكن إذا منظرين إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون ولقد أرسلنا من قبلك في شيء أولين وما يأتيهم من نبي وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون كذلك نسلك في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا في عرجون فقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرك السماء فهو شيء مبين والأرض ما لديها والقينا فيها راسا ومسنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها معيشة ومن لكم الرازقين وإن من شيء إلا إننا خزائنه وما ننزل إلا بقدر معلوم وأرسلنا الرياح كيف أنزلنا من السماء ماء فاسقيناكم وأنتم خازنين وإنا لنحن نحيي ونميت ونوارثون ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين وإن ربك هو يشورهم إنه حكيم عليم ولقد خلقنا الإنسان من سلالة ولقد خلق الإنسان من صلصال من نار مسنون والجان خلقنا من نار السموم والجان خلقناه من نار السموم وإذ قال رب ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من نار مسنون والجان خلقناه من قبل من نار السموم وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من نار مسنون فإذا سويت ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون ساجدين قال يا إبليس ما لك ألا تكون ساجدين
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من نار مسنون قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة يوم الدين قال رب فانظرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك المخلصين قال هذا صراط مستقيم إن عبادي ليس لك سلطان إلا من اتقى الغاوين وإن جهنم لموعدهم أجمعين لها 7 أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم إن المتقين في جنات وعيون ادخلوا بسلام آمنين ونزعنا ما في صدور من غل إخوانا على سرر متقابلين لا يمسهم فيها نصب وهم منهم مخرجين نبي عبادي أني الغفور الرحيم وأن عذابي العذاب الأليم ونبي عن ضيف إبراهيم إذ دخل فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون قالوا لا توجل إنا نبشرك بقوم عليم قال بشرتموني على أن مسني الكبر فبشرون قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانتين قال ويقنط من رحمة ربه إلا الضالون قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إن أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها غابرين فلما جاء لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وأتيناك بالحق ونصدقون فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا تلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء وجاء المدين يسيرون قال إن هؤلاء فتفضلون واتقوا الله ولا تخزون قالوا أولم ننهك عن العالمين قال هؤلاء بناتي أنتم فاعلين لعمرك إنهم لفي سقطهم يعمهون فأخذ الشياطين مشركين فجعلنا على سافلها أمطرنا عليها يغدا من سجل إن في ذلك لآيات للمتوسمين وإنها سبيل مقيم إن في ذلك لآيات للمؤمنين وإن كان سبيل الظالمين فانتقمنا منه وإنهم على بهم مبين ولقد كذب سبيل المرسلين وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين فأخذهم السيئة مصبحين فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون وما خلقنا السماوات والأرض بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفى الجميل إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينك إلى ما متعنا بأزواج منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا المقتسمين الذين أعجبوا القرآن يضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع ما تؤمر عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون معنا فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك ما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين بسم الله الرحمن الرحيم
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوا سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع منها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تصرخون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لغفور رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهلكم أجمعين. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون ينبت لكم بالزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم سخرتم بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآيات لقوم يذكرون. وهو الذي سخر البحر تكون منه لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله تحصوها إن الله لغفور رحيم. والله يعلم ما تبصرون وما تعلنون. والذين يدعون من دونه لا يخلقون شيئا يخلقون أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة مستكبرون. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون ويعلنون إنه لا يحب المستكبرين. وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين يحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلون ألا ساء ما يزرون. قد مكر الذين من قبلهم فأطلوا بنيانهم من القواعد فخر سقف من فوقهم وآتوا العذاب وهم لا يشعرون. ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول إن شركائي الذين كنتم تشاكون فيهم قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم واسع الكافرين الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلام ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم ما كنتم تعملون. فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين. وقيل للذين اتقوا ماذا ربكم قالوا خيرا للذين سلموا في هذه الدنيا حسنة وأرض سنة والأجر الآخرة خير ونعم أجر المتقين. جنات عدن يدخلونها ومن صالح من آبائهم وأزواجهم جنات يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي المتقين. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة جنات تطمئنون. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بما كانوا به يستهزئون. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فلا الرسول بلغ المبين. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من ضلل فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الكاذبين. إن تحرصوا فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين. وقسموا بالله جهاد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ليبين الذي يخفون فيه وليعلم الذي أنهم كانوا كافرين. إنما قولنا لشيء إذا أردنا أن نكون فيكون. والذين جروا في الله بعد ما ظلموا لنبينهم في الدنيا حسنة ولا أجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. الذين صبروا على ربهم يتوكلون. والله أنزل من السماء وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي وما أرسلنا من قبلك من رسول ما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر ثم تعلمون. بالبينات والزبور وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. أفأمن الذين مكروا السيئات يخسف الله
بهم الأرض أو يأتيهم العذاب بما يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم معجزين أو يأخذهم على تخوف فإنه رؤوف رحيم أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ذي اليمين والشمائل سجدا لنخرون ولله يسجد ما في السماوات والأرض من دابة ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم يستكبرون يخافون ربهم من فوقهم ويفرون وقال الله لا تتخذوا إله اثنين إنما هو إله واحد فهي فارهبون وله ما في السماوات والأرض والأرض واصبا أفغير تتقون وما بكم من نعمة من الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجارون ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله يسألون تفرون ويجعلون لله البنات سبحانه وتعالى وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا كظيم ويتوارى من القوم من سوء ما بشر به ويمسك ولا يؤمن بالصبر على السماء يقومون للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم ولو يأخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولا في آخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم كذبا أن الحسنى وتصف كذب ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم كذبا ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم كذبا أن الحسنى ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم كذبا ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون تالله أرسلنا إلى أمم قبلك فزين شيطانهم فصدوا عن السبيل فهو ولي ولهم عذاب أليم وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون والله أنزل من السماء ماء فأحيا الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يؤمنون إن في ذلك لآية لقوم يسمعون وإنكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بني فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين ومن ثمرة النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون وأوحى ربك إلى النحل تجري من الجبال بيوتا ومن الشجر ريش ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي ثم الأولى يخرج من بطونها شراب من حميم وأوحى ربك إلى النحل أن تتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ريش ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف الألوان فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل الملك لا يعلم من بعد علم شيئا إن الله عليم قدير والله فضل على بعض في الرزق والذين فضلوا بغير رزق على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفظا والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفظة وطيبات أفبالباطل يؤمنون بنعمة الله يكفرون أفبالباطل يؤمنون بنعمة الله هم يكفرون ويعبدون من دون الله ما لا يملك لكم رزقا من السماوات والأرض شيء ويستطيعون فلا تضربوا المثل إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون الذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله مثل الأعلى والله ويعبدون من دون الله ما لا يملك لكم رزقا من السماوات والأرض شيء ويستطيعون فلا تضربوا المثل إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقبض شيئا وما رزقناه منه حسنا فهو منكم من سر وجهرا هل يستوي الحمد لله رب يعلمون وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم ولا يأخذ شيئا وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر وهو أقرب إن الله على كل شيء قدير والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعلكم السمع والبصر والأفئدة لعلكم تشكرون ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما مسؤولين الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون
الله جعلكم من بيوتكم سكنا وجعلكم من جور الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظهركم ويوم إقامتكم من أصوافها وأوبارها وشعيرها قوة إبراهيم والله جعلكم مما خلق ظلالا وجعلكم من الجبال أكنانا وجعلكم سرابيل تقيكم وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته لكم مسلمون فإن تولوا فإنما ملك المبين يعرفون من الله ثم الكافرون ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذي الذين كفروا مستعتبون وإذا رأى الذين أشركوا شركهم قالوا ربنا ونزعنا من كل أمة شهيدا ويوم يناديهم فيقول ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذي الذين كفروا مستعتبون وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم وهم ينظرون وإذا رأى الذين أشركوا شركهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا نؤمن من دونك فألقوا إليه لكاذبون وألقوا إلى الله يومئذ سلام وضل عنهم ما كانوا يفترون الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله يزيدهم عذابا فوق العذاب ويفسدون ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى وبشرى للمسلمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيده وقد جعلتم الله هو كفيلا إن الله ما تفعلون ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكثا تتخذ منكم تكون أمة من أمة إنما يبقوا به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولا تسألون عما كنتم تعملون ولا تتخذوا أيمانكم نقلا بينكم فتذل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء وتصدوا عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم لا تشتروا بأهل الله ثمنا قليلا إنما عند الله خير إن كنتم تعلمون ما عندكم ينفد من الله باق ونجزين الذين صبروا أجرهم بما كانوا يعملون من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بما كانوا يعملون فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون إنما السلطان على الذين يتولون والذين هم مشركون وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما قالوا إنما أنت مفتر وأكثرهم لا يعلمون قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلم بشر لسان الذي لا يعجب وهذا لسان عربي مبين إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله عذاب أليم إنما يفتر الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون ما كفر بالله بعد إيمان إلا من أخر قلبه مطمئن بالإيمان ولكن ما شبه الكفر صدق وغضب من الله وعذاب عظيم ذلك بأن مستهل لا يتدون الآخرة وأن الله لا يحب الكافرين أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعوا بصارهم وأولئك هم الغافلون لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من الغفور الرحيم يوم تأتي كل نفس تجادل نفس وتوفى كل نفس ما عملت وهم يظلمون وضرب الله مثلا قرية كانت سامية مطمئنة يأتيها رزقها من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاق الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوا فأخذهم وهم ظالمون فكلوا مما رزقوا الله حلالا طيبا واتقوا الله إن كنتم فكلوا مما رزقوا الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إياه تعبدون إنما حرم معكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم كذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا كذبا إن الذين يفترون على كذبا هم يعلمون متاع قليل ثم مأواهم جهنم متاع قليل ولهم عذاب أليم وعلى الذين حرمنا ما خصصنا عليك وما ظلمنا ولكن كانوا أنفسهم وعلى الذين حرمنا ما خصصنا عليك من قبل وما ظلمنا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من الغفور الرحيم
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن مشركين شاكرا لنعمه اجتباه مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة صالحين إذ ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان مشركين إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك يحكم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر ما صبروا إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنور من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان بشكورا وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لا تفسدون في الأرض مرتين ولا تولوا علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولهم بعثناكم عبادة في بعض شيء كان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة تعلموا أمرناكم بأموال وبنينا وجعلناكم نفيرا إن أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوا أول مرة وليتبروا معه تتبيرا عسى أن يفهمكم وإن أنتم عدنا وجعلنا جهنم الكافرين حصيرا إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين مصلحات أنهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدوا عذابا أليما ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعل الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبلغوا فضلا من ربكم ولتعلموا على نفسنا الحساب ما خلق الله ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان سجولا وجعل الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبلغوا فضلا من ربكم ولتعلموا على نفسنا الحساب وكل شيء فصل تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طيره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا ينقل منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي ومن ضل فإنما يدعو عليها ولا تزر وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها فيها ففسقوا فيها فقع القول فدمرنا مدمرا وكم أهلكنا من القرون من وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا جهنم يصلاها مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كاشف مشكورا كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطايا ربك وما كان عطاء مدورا انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأفضل تفضيلا لا تجعل مع الله الآخر فتقعد مخموما مخذولا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه بالإحسان إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واغفر لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا وآت ذا القربى حق والمسكين بالسبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فكلهم قولا ميسورا ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا إن ربك يبسط ما يشاء من عباده إن ربك يبسط ما يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقكم وإياكم إن قتلهم كان خطيئة كبيرة ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لولي سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ شده وأوفوا بعهد إن العهد مسؤولا وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وسوء تأويلا
ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان مسؤولا ولا تمشي في الأرض مرها إنك لا تخرق الأرض ولا تبقى الجبال طولا كل ذلك كان سيئا عند ربك مكروها ذلك مما أوحى إليك ربك ولا تعجل والأخاف تلقى في جنة ملوما مدحورا أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم تقولون عظيما وقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا ما يزم إلا نفورا قل لو كان موعدة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي سبيلا سبحانه وتعالى عما يقولون كبيرا تسبح له اسماء السابق فيه وإن من شيء لا يسبح بحمده ولكن لا تفقهوا تسبيحهم إنه كان حميدا غفورا وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوب أكنة أن يفقهوا في ذنب وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده وعلى نفورا نحن أعلم من يستمعون بإذ يستمعون إليك وإذ نجوى إذ يقول الظالمون تتبعون إلا رجلا مسحورا انظر كيف ضربوا الأمثال فضلوا فلا سبيلا وقالوا إذا كنا عظاما ورفاتا فإنا لمبعوثون خلقا جديدا قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكون في صدوركم فسيقولون يعيدنا قل الذي فطر أول مرة فسينغضون إليك وسيكون متاه قل عسى يكون قريبا يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إلا قليلا وكل عبادي يقول التي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان مبينا ربكم أعلم بكم إن يشاء يرحمكم أو إن يشاء يعذبكم وما أرسلناكم وكيلا وربك أعلم بما في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا له زبورا وإذ الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر وتحويلا أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذابه كان محظورا وإن من قرية إلا نحن نملكها قبل يوم القيامة عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا وإذ قلنا لك ربك إن أعطى بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا في ظل الناس والشجرة والعنب في القرآن ونخوفهم فما يزيد إلا طغيانا كبيرا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أسجد من خلقت طينا قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي إن أخرتني قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي إن أخرتني إلى يوم القيامة لأحرقن ذريته قليلا قال اذهب فأنت منهم فإن جهنم جزاء مفورا واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجل من خيلك ورجلك وشارك في الأموال والأولاد غيرهم وما ينشط الغرورا إن عبادي ليس سلطان وكفى بك وكيلا ربكم الذي يزجي الفلك في البحر لتبتغوا فضله إنه كان بكم رحيما وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب الأولون وآتينا ثمود ناقة إن عبادي ليس سلطان وكفى به إلا ربكم الذي يزجي الفلك في البحر لتبتغوا فضله إنه كان بكم رحيما وإذا مسكم الضر في البر ضل ما تدعون إلى إياه فلما نجاكم إلى البر عرفتم وكان الإنسان كفورا أفأمنتم أن يكسف بكم جانب البر أو يرسل حسبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا ربكم الذي أم أمنتم أن يعيدكم في تلك الأخرى فيرسل لكم قاصفا من الريح فيغرقكم مما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا ولقد كرمنا بني آدم ومن في البر والبحر ورزقنا طيبات وفضلناهم على كثير من خلق تفضيلا يوم ندعو كل أناس بإمامهم فنؤتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم فتيلا ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وضل سبيلا وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذك خليلا ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن شيئا قليلا إذا لذقناك ضيف الحياة وضيف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا
وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يردونك خلافك إلا قليلا سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم من هو سبيلا ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من علم إلا قليلا ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا كل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بالقرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم من ظهيرا ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى كفورا وقالوا لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من ينبوعا أو تكون لك بيت من زخرف في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت بشرا رسولا وما منع الناس من إذهم الهدى إلا أن قالوا أبطل بشرا رسولا قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين أنزلنا عليهم من السماء رسولا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا تجد أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم يوم صم ماء جهنم كلما خبزهم سعيرا ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا إذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا قل لو أنتم تملكون أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على لهم وجاء مدل لا ريب فيه فما الله من الكفور قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قطورا وآتينا موسى 9 بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاء فقال فرعون إني لدك يا موسى مسحورا قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا صوت والأرض بصائر وإني لدك يا فرعون مسحورا فأراد يستفزهم من الأرض فرقناهم جميعا وقلنا من بعد لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاءوا الأرض جئنا بكم لفيفا وبالحق أنزلناه بالحق نزل وما أرسلناك إلا بشر نذيرا وقرآنا فرقناه للكفار ونذيرا ونزل تنزيلا قل آمنوا به ولا تؤمنوا إن الذين يضلون من قبله إذا يسأل بأخير سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا مفعولا ويأخذون الأذقان يبكون ويزيدون خشوعا قل ادعوا الله الرحمن أيما تدعوا فله أسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت به وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبد الكتاب ولم يجعله عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدن ويشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أنهم أجرا حسنا ماكثين في أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا مع الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أرسلوا كيف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدهم هدى وربطنا على قلوبهم فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء اتخذوا من دون آلهة لولا يأتون بسلطان بين فمن أظلم من افترى كذبا
وإذ اعتزلتم ما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف يشرح لكم ربكم من رحمته ويحيي لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور من كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وفي فجوة من ذلك من آيات الله من يهدي الله المهتد ومن فلن تجد وليا مرشدا وترى سويقظا وهم رقدا ونقول لهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه وصيدا لا بطلت لولت منهم فرارا ولا ملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا أربع يوم قالوا ربكم أعلم من لبثتم فابعثوا أحدكم بواقيكم هذه المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشرك بكم أحدا إنهم إن يدعوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا وكذلك عثرنا ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا بنوا لمبنينا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثالث قلبهم قل ربي أعلم بالتي ما إلا قليل فلا تمر إلا بغاء طهر ولا تستفتي في مهدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرأ رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم لبثوا له غير السماوات والأرض أبصر واسمع ما له من دونه ولي ولا يشرك في أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل كلماته ولا تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زريات الدنيا ولا تطيع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل حكم من ربكم فمن شاء فليؤمن فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بسرادقها ويستغيث يغاث بماء كالمهل يسل الوجوه بئس الشراب واستغفقا إن الذين آمنوا بالصالحات إنا لا نضيع أجر أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحت تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من الذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها رائك نعم الثواب حسب اتفقا إن واضرب لهم مثلا الرجلين جعلنا لأحدهما جنات أعناب وحفظناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنات آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان ثمرا فقال صاحبه وهو يؤاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قربت ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يؤاوره أنا كفرت بالله ثم سواك رجلا لكنه هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرون ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما انفق فيها وهي خاوية رشيا ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله ما كان منتصرا هنالك الولاية لله حق وخير عقبا واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزل من السماء فاختلط في نبات الأرض فأصبح شيما تذره الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وأشرناهم فلم نغادر منها وعرضوا على سوف لقد جئتمونا كما خلقنا أول مرة بل زعمتم أن لن نجعلكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها وجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فاسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق من ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهد خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وكنت متخذا مضلا عدلا يوم يقول شركاء الذين زعمتم فعلهم
يستجيب لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعها فلم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس إذ جموا الهدى إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا بشيرا ونذيرا ويجادل الذين كفروا بالباطل ليذهبوا بالحق واتخذوا آياتي وأنذروا هزوا ومن أظلم من ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قال بل إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا في هذه المقرة وإن تدعوهم إلى الهدى فلا يهتدون إذا أبدا وربك الغفور ذو الرحمة ويؤاخذكم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه إله وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغا مجمع بينهما نسيوا حوتهما فاتخذوا في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخر فإني نسيت الحوت وما أنسانيه الشيطان الكبرى واتخذ في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغ فارتد على آثارهما قصصا فوجد عبدا من عبادنا آتيناه من عندنا وعلمنا من لدنا علما قال موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما رشدا قال إنك لا تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تصبر خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أوتيت منه ذكرا فانطلقوا حتى إذا أخوى في السفينة غرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لا تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال قتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لا تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعم أهلها فأبى يضيفهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فقاما قال شئت التقط أجرا قال هذا فرق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع صبرا قال هذا فراق أما السفينة فكانت لمساكين يأكلون في البحر فأردت عيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبوه مؤمن فخشينا أن يخطئوا كفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا من زكاة وقرهما وأما الجن فكان غلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان صالحا فأراد ربك أن يبلغ أشدهما ويستخرج كنزا من ربك وما فعلت أمري ذلك تأويل ما لم تستطع صبرا ويسألونك عن ذي القرنين قل سأسمع لكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع السبب حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في حمية وجدها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ حسنا قال أما من ضل فسوف نعذبه ثم يعود إلى ربه فيعذب عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله الجزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجد من دون سرا كذلك وقد أحاطنا بما خبرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فلنجعل لخرجنا على تجعل بيننا سدا قال ما مكنني في ربي خير فاعينوني بقدر أجل بينكم وبين موضما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال أفرقوا حتى إذا جعلوا نارا قال آتوني أفرق عليك ترى فما استطاعوا أن يتوسطوا ولا نقبا قال هذا أمر من ربي فإذا جعل ربي جهلوا دكا وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت سعيهم في غطاء إلى ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا يتخذوا عبادي من دون أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا
قل هل ننبئكم بالأكثرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة كذلك جزاؤهم جهنم كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا بالصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها ولا قل لو كان لكم من لكلمات ربي نفذ ما قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا بسم الله الرحمن الرحيم كافها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبد زكريا إذ نادى ربه نداء قال رب إني وهن العظم مني واستعلى شيبا ولم أكن لي جوع شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكاذبة يقظة فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رضيا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل من قبل سميا قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر قال كذلك قال وهو علي حين وقد خلقتك من قبل وتك شيئا قال رب اجعل لي آية قال ألا تكلم الناس ثلاثة ليالي سويا فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام علي يوم ولد ويوم يموت ويموت حيا واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت منها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب غلاما زكيا قالت أن يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي حي ولنجعل آية للناس وتمنا وكان أمرا قضيا فحملته فانتبذت مكانا قصيا فأجهل مقضى النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك سقيا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشرقي عينا فإما ترين من البشر فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلا نكلم الإنسيا فأتت بقومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت بك بغيا قال إني عبد الله فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعل نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وصاني بالصلاة والزكاة وكنت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أموت حيا ذلك عيسى مريم ولا الحق الذي يمترون ما كان لله يقدر سبحانه إذا قضى فإنما يكون فيكون إن الله ربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشرق الأرض أسمع وبصير ما يطلنا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين وأنذرهم يوم الحسرة تكون المرفق منون إنا نحن نرث الأرض عليها ولا يرجعون واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ولم يأتك فاتبعني أهدك سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان له نصيا قال يا أبت إني أخاف ويحصل عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا قال أرغب أنت آلهتي يا إبراهيم فإن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء شقيا فلما اعتزلهم من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا له من رحمتنا وجعلنا له بلسان صدق عليا واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربنا نجيا ووهبنا له من رحمتنا
أخاه هارون نبيا واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين ومن ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل ومن هدينا واجتبينا إذا تتلى آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا فخلف من بعد خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل عملا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا جنات عدن التي وعد الرحمن وعباد بالغيب إنه كان وعد مأتيا لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزق فيها بغدة وعشيا تلك الجنة التي نورث من عبادنا ما كان تقيا وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كانوا نسيا رب السماوات والأرض وما بينهما فأمر الصبي لعبادتها ترى صبيا ويقول الإنسان إذا ما مت لسوف شيئا أولا يكون الإنسان أنا خلق من قبل ولم يكن شيئا فوربك نحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جنتيا ثم لننزعن من كل شيء أيما شد ورحمنيتيا ثم لنحن أعلم بالذين هم بإصليا وإن منكم إلا واردها كان على قسم قضية ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين في جثيا وإذا تتلى علينا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وسنديا فكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا كل ما كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من بشر ما كان وطف جندا ويزيد الله الذين هدوا والباقيات الصالحات خير عنده ثواب خير مردا أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ويقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا واتخذوا من دونه آلهة ليكونوا لهم عزا كلا سيكفرون بعبادة ويكونون عليهم ضدا ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم ويدا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخرج الهدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتي يوم القيامة فردا إن الذين آمنوا صالحات كانت لهم إن الذين آمنوا صالحات سيجعل لهم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرنا بلسانك لتبشر بالمتقين وتنذر بهم الهدى فكما أهلكوا من قبلهم هل ليس منهم من أهل أو تسمع لهم ركزا بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزل عليك القرآن تشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن والعرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وبينهما ما تحت الثرى وإن تجهر بقوله فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى ولا أتاك رسل موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كوثوا إني أنست نارا لآتيكم منها بقبس أو أجد للنار هدى فلما آتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلعنا عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتت أكثر فيها يجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبعه فترضى
فنبذا وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكل عليها وأشر بها على غنمي ولي فيها وأخرى قال الق يا موسى فألقاها فإذا هي تسعى قال خذها ولا تخف سنعيدها السيرة الأولى واضم يدك إلى جناحك تقبض من غير سوء آية أخرى لنريك من آية الكبرى اذهب إلى فرعون أو طغى قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد بأزري واشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا على مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفي في التابوت فقذفي في اليم فليلقي اليم بالسهل يأخذه الجبل الله ولقد عليك محبة مني وتصنع على عيني إذ تمشي فتاكل على ما يقول فرجعناك إلى أمك كي تقوم وتحزن وقتلت نفسا فنجيناك من القوم فتناك فتونا فلبثت سنين في أهلهم مدينة ثم جئت على قدر يا موسى واصطنعتك لنفسي اذهب أنت وأخذ بآياتي وفي ذكري اذهبا إلى فرعون طغى فقول له قولا لينا لعله يتذكر يخشى قال ربنا إننا نخاف ويفرط علينا أو طغى قال لا تخافا إنني معكم ما أسمع فأتوا فقول إنا رسول ربك فارسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من الهدى إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى قال فاركبوا يا موسى قال الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى قال فما بال القرون الأولى قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى الذي جعل قدمه وسعى فيها سبله وأنزل من السماء ماء فأخرجنا بأزواج من نبات شتى كلوا وأنعمكم إن في ذلك لآية للنهى منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم أخرى ولقد أرينا آياتنا كلها فكذبوا أبا قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحر موسى فلنأتينك بسحر مثله فجعل بيننا وبينكم موعدا لا نخلف نحن ولا مكانا سوى قال موعدكم يوم الزينة ويحشر الناس ضحى فتولى فرعون فجاء مجده ثم أتى قال موسى ويلكم لا تفتروا على كذبا فيصلكم عذاب وقد خاب افترى فتنازعوا أمرهم بينهم وصروا نجوى قالوا إن هذا للساحر يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقة مسلى فأجمعوا يكلموا ثم تصفى وقد أفلح اليوم تسلى وقد أفلح اليوم من استعلى قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى قال بل ألقوا فإذا حبالهم عصيهم يخيل إليه من السر أن تسعى فوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد الساحر ولا يفلح السيف إذا فألقي سجدا قال آمنا برب هارون موسى قال آمنتم لو قبل أن ألقكم إنه لكاذب الذي عليكم السحر قال آمنتم له قبل أن أذنكم إنه لكاذب لكم السحر فلقطعن إليكم رجل من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولا تعلمن أينا أشد عذابا وأبقى قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فقضي ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا من السحر والله خير وأبقى إنه من يأتي ربه فإن له جنة ما لا يموت فلا يحيا ومن يأتي مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات الأولى جنات عدن تجري من تحتها خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فالطريق في البحر بس لا تخف ولا تخشى فأتبعوا فرعون بالجنود فغشي من الذين غشيهم وضل فرعون قومه وما هدى يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وولدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا من السلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيذوقوا غضبي ومن يهد الله فقد هوى وإني لغفار لمن تاب وآمن وبصر ثم اهتدى وما أعجل لكم يا موسى قال هم لا على آثاري وعجلت إليكم فترضى قال فإنك فتنا قومك من مدين سامري فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم وعدا حسنا أفطال عليكم تبين لكم وضرب من ربكم فأخلفتم موعدي قالوا ما أخلفنا موعدك ولكن حملنا أوزارا من زيكم فقذفناها فكذلك ألقى السامري فأخرجوا من جلال يصله خوار فقالوا هذا إله له موسى فنسي أفلا يرون ألا يرجون قولا ولا يملكون ضرا ونفعا
ولقد قال هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري قالوا لن نبرح على عاقفين حتى يأتينا موسى قال يا هارون ما منعك إذ تضلوا ألا تتبعنا فاصغ أمري قال ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت تقول فرقت بين بني إسرائيل ولن ترقب قولي قال فما خطبك يا سامري قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت نفسي قال فذا فإن لك في الحياة أن تكون لا مساس فإن لك إذا لم تخلف وانظر إلى رضاعتك أن حرثنا ثم في اليمين أسفا إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا من أعلم فإنه يوم القيامة بذرى خالدين فيه والساعة بقيمة إملاء يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ ذرقا يتخافتون إن لبثتم إلا عشرا نحن يقولون إذ يقول أمثالهم طير إن لبثتم إلا يوما ويسألونك عن الجبال فقل ينسف ربي نسفا فيذرها صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخاشت الأصوات للرحمن فلا تسمع الأمثال يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي قولا يعلم ما بين أيديهم وخلفهم ولا يحيطون به علما وعنت الوجوه إلى القيوم وقد خلقنا ظلما ومن يعمل من الصالحات وهو منهم فلا يخاف الموت حتما وكذلك أنزلنا القرآن والعربي وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحضرهم ذكرا فتعالى الله الملك والحق ولا تعجب بالقرآن من قبل أن يقضى وحيه وقل رب زدني علما ولقد عهدنا إلى آدم قبل فنسي ولم نجد عزما وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تطمع فيها ولا تضحى فوسوس الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة وملك لا يبلى فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما مطفقا يخسفان الجنة وعصى آدم فغوى ثم اجتباه فتاب وهدى قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك تتلك آياتنا فنسيتها وكذلك المتنسى وكذلك نجزي من أصبر ولم يؤمن بآيات ربي ولعنه الآخرة أشد وأبقى أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لنهى ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما مسمى فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وطرف النهار فترضى ولا تمدن عينك إلى ما متعنا بأزواج منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق خير وأبقى وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى وقالوا لولا يأتينا بآية من ربي أولم تأتهم بينة الرسل الأولى ولو أن أهلكهم من عذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسلا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ولا نخزى قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. بسم الله الرحمن الرحيم اقترب للناس حسابهم في غفلة معرضون ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه يلعبون لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وتبصرون قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم بل قالوا أضغاث أحلام افترى وهو شاعر فليأتنا بآيات كما أرسل الأولون ما آمن الناس قبلهم من قبل أهلكناها أفهم يؤمنون وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر تعلمون وما جعلهم جسدا لا يأكلون الطعام وكانوا خالدين ثم صدقهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وهم مسرفين لقد أنزلنا إليكم كتابا في ذكركم أفلا تعقلون وكم قسمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعد قرى آخرين
فلما أحسوا بأسنا إذا منها يقولون لا تنقلوا وارجعوا إلى ما أسرفتم في مساكنكم لعلهم يصلون قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين فما زالت تلك دعواهم حتى جعلهم ألسنة خامدين وما خلقنا السماء والأرض بينهما لاعبين لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذ من لدنا فاعلين بل نقذف لك الباطل فينمو فإذا هو زهيق ولكم الملك تصفون وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون يسبحون الليل والنهار أم اتخذوا آلهة من دونه يشركون لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون لا يسأل عما يفعل المرسلون اتخذوا من دون آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر ما يوذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون فهم معرضون وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم يعلمون يعلم بين أيديهم وخلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى من خشية المشفقون ويقول منهم إني إله من دونه فذلك نجزي جهنم كذلك نجزي الظالمين أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا فتقالهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفيؤمنون وجعلنا في الأرض رواسي من دابة وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتنا معرضون وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون وما جعلنا لبشر منكم من الخلد أفإن فهم خالدون كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر فتنة وإلينا ترجعون وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا هذا الذي يذكر آلهتكم هم بذكر الرحمن كافرون خلق الإنسان من نجل سوف ما يأتي فلا تستعجلون ويقولون متى هذا الوعد الصادقين لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوه النار ولا عن ظهورهم ينصرون بل تأتيهم بغتة فأتبعت فلا يستطيعون ردا وهم يضرون ولقد استهزئ من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون قل ما يخلقكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر بهم معرضون أم لهم آلهة تمنع من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم يصلبون بل متعنا هؤلاء حتى طال العمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ونقصرها فيها فهم الغالبون قل إنما أنذركم بالوحي ولا أسمع صم الدعاء إذا ولوا مدبرين أإذا ما ينذرون ولئن مسهم نفات من عذابك ليقولون يا ويلنا إنا كنا ظالمين ونضع الموازين القسط من القيامة فلا تظلم شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء ذكر للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب وهم ناس مشفقون وهذا ذكر مبين وأنزلنا فهم منكرون ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل كنا به عليمين إذ قال لأبي وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم عاكفون قالوا وجدنا آباءنا العابدين قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين قالوا أجئتنا بالحق يا من اللاعبين قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلك من الشاهدين فتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين فجعلهم جذذا إلا كبير لهم لعلهم إليه يرجعون قالوا ما فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال إبراهيم قالوا فأتوا به على أعين الناس لهم يشهدون قالوا أنت فعلت بهذا بآلهتنا يا إبراهيم قال بل فعلوا كبيرهم هذا فاسألوا إن ينطقون فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون ثم نكسوا على رؤوسهم قد علمت ما هؤلاء ينطقون قال فتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون قالوا حرقوا وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلهم الأكسرين ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي فارقنا فيها العالمين ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا الصالحين وجعلهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إلى فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا عابدين ولوطا آتيناه علما ونجيناهم من القرية التي كانت تأكل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين وأدخلناه في رحمتنا إننا صالحين ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من كرب عظيم ونصرناه من قوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأخذهم جميعين وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لهم شاهدين ففهمنا سليمان وكلا آتيناه علما وسخرنا مع الجبال يسبحن طيبا وكنا فاعلين وعلمناه صلاة اللبوس لكم لتوسعوا من بأسكم فلا أنتم شاكرون ولسليمان فيها عاصفة تجري بأمره الأرض تبعنا فيها وكنا بكل شيء عالمين
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين. وأيوب إذ نادى أني مسني الضر وأنت الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم رحمة من عندنا وذكر للعابدين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى واصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. والتي أصبحت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وبناها آية للعالمين. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون وتقطعوا أمرا بينهم كل إلينا راجعون. فمن يعمل من الصالحات وهو منه فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. وحرم على قوت أهلكناها أنهم لا يرجعون حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل هدب يصلون. وقاتل الوعد الحق فإذا هي شاخصة إذا كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. إنكم وما تعبدون من دون الله حصبوا جهنم أنتم لها واردون أو كان هؤلاء ما وردوها وكل فيها خالدون لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الأكبر وتتلقهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يطوي من الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما يوحى إلي أنما إله واحد فلا أنتم مسلمون. فإن تولوا فقل آذنكم على سواء وإن أدري قريب أم بعيد ما توعدون إنه يعلم الجهر من القول والتكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين قال ربكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذي أمرها وترى الناس سكارى ولكن عذاب شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع شيطان مريد كتب على من تولوا فأنه يضل ويهدي إلى السعير. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة تبين لكم ونكر في الأرحام ما نشاء ثم نخرجكم طفلا ثم لتولدكم ثم تكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل منكم من يرد إلى أرض لكي لا يعلم من شيئا وترى الأرض هامية فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وأنبتت من كل زوج بهيج ذلك بأن الله هو أنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبث من في القبور. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير ثانية في سبيل الله لو في الدنيا خزي ونذيقه عذاب الحريق ذلك ما قدمت أيديكم وأن الله ذلك ما قدمت يداك وأن الله ليس بظلم للعبيد. ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. يدعو من دون الله ما لا يضر ولا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد. يدعو لمن ضره أقرب بنفعه فبئس المولى ولبئس العشير. إن الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد. ما كان يظن أن لا ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسوء إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ وكذلك أنزل آيات بينات وأن الله لمن يريد. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله سبحانه يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد.
ألم تر أن الله يسجد من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب كثير من الناس وكثير حق العذاب ومن يهن فله من مكرم إن الله يفعل ما يشاء هذان قسمان اختصموا بهم فالذين كفروا قدس لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم حميم يسهر بما في بطون والجلود ولهم مقام حديد كلما أراد يخرج منها من غم يعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق إن الله يخلق الذين آمنوا ومن الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى الحميد إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعله للناس سواء العاكف فيه والبر ومن يرد فيه بظلم بظلم نذقه عذاب أليم وإذ بوأنا لإبراهيم مكان ألا تشرك شيئا وقربت للطائفين قائمين وهم يسجدون وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا ولا كل ضامر يأتي من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومة على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقطعوا وليكفروا وليقطعوا العتيق إن الله كل الذين آمنوا صليت جنات تجري من تحتها الأنهار إن من ذلك يعظم حرمات الله وفخر عند ربي وأحيلت لكم الأنعام إلا ما يسعى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور حنفاء فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطافوا بالبيت العتيق إن الله ذلك يعظم حرمات الله وفخر ذلك ويعظم حرمات الله فخير عند ربي وحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور حنفاء لله ومن شرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطف أو تحوي به في مكان سيق ذلك يعظم شعائر الله فإن نقول لكم فيها منافع مسمى ثم مهلوا يطيق ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله في أيام معلومة على ما رزقهم من الأنعام فإلهكم إله واحد فأسلموا وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقهم يقول والبلدان جعلنا من شعائر فيها خير فاذكروا اسم الله صواب فإذا وجبت فكلوا منها وأطعموا قال المعتر كذلك سخرناه تشكرون لا ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يطهركم كذلك سخرها لكم تكبروا عبادكم وبشر المحسنين إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لغفور كفور أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصر قدير الذين يخرجون من ديارهم بغير حق إلا يقولون الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض مصامع وبيع وصلوات ومساجد كثيرة ونسأل الله إن الله لقوي عزيز الذين مكنوا في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله يطلب الأمور ويكذبك فقد كذبت قوم نوح وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأملت للكافرين ثم قتلوا فكيف كان نكير فكأين من قرية أهلكناها وهي ظلمت فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة غصن مشيد أفلم يسيروا في الأرض فتكون قلوب يقولون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور ويستعجلونك بالعذاب قل يغفر الله عنه وإن يوما عند ربك في سنة ما تعملون وكأين من قرية أمليت لها وهي ظلمت ثم قطعوا على المصير قل يا ناس إنا معكم نذير مبين فالذين آمنوا من الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم والذين سعوا في آياتنا معجزين أولئك أصحاب الجحيم وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فيصف الله ما يلقي الشيطان ثم يكمل آياته والله عليم حكيم ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقسى قلوبهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا بفتثبت له وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتثبت له قلوبهم وإن الله لهدي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم ولا يزال الذين كفروا
ونزل الذين كفروا في مرية من أتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم الملك يومئذ لله منهم فالذين آمنوا الصالحات في جنات النعيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك لهم عذاب والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لخير الرازقين لا يدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم ذلك ومن عاقب مثل ما عوقب به ثم بغي عليه نصره الله إن الله لقوي عزيز إن الله لعفو غفور ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج في الليل وأن الله سميع بصير ذلك بأن الله والحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله العلي الكبير ألم تر أن الله نزل من السماء ماء فتصبح الظهر إن الله لطيف خبير له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد ألم تر أن الله سخركم ما في الأرض والفلك يجري في البحر بأمره ويمسك السماء تقع بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم وهو الذي أحياكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور لكل أمة جعلنا من سكنهم ناسقوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك على مستقيم وإن جادلوك فقل الله أعلم تعملون الله يقوم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك الله يسير ويعبد من دون الله ما لم يجد سلطانا وما شبه وما للظالمين من نصير وإذا تتلى على بينات قال الذين كفروا وإذا تتلى على بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يصدون بالذين يسمعون آياتنا قل أفلكم بشيء من ذلكم أنه الله الذين كفروا وبئس المصير يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لكتب فوالله كتابه له وإن يسلكوا شيئا لا يزالوا من ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله قدره إن الله قوي عزيز الله يصطفي من الملائكة ورسله من الناس إن الله سميع بصير يعلم ما بين أيديهم وخلفهم وإلى الله ترجع الأمور يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم وسماكم المسلمين من قبل في هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله ومولاكم فنعم المولى ونعم النصير بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم للغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يدخلون في الفردوس خالدون ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسرنا العظام لحما ثم أنشأنا خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك ميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا خلق غافلين وأنزلنا من السماء ماء بقدر فاسكنوا في الأرض وإن على ذنب لقدير وأنشأنا لكم من جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه تأكلون وشجرة تخلق لسينا تموت بالنسبة للآخرين وإن لكم في الأنعام العبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع وإن لكم في الأنعام العبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة منها تأكلون وعليها وعلى الفلك تحملون ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا بها التهين قال رب انصرني بما كذبون فأوحينا إلى أن يسأل الفلك بأعيننا وحينا فإذا جاء أمرنا فرط النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا ما سبق قالوا منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون
فإذا استويت أنت ومعك الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين ثم أنشأنا من بعدهم قوما آخرين فأرسلنا في رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون وقال الملأ من قوم الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وصف الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه وأنتم تشربون ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا أنكم مخرجون هيهات هيهات توعدون إن هي إلا حياة الدنيا نموت ونحيا وما نحن مسلمين إن هو إلا رجل افترى على الكذب وما نحن بمؤمنين قال رب الرسول كذابون قال عما قال للرسول نادمين فأخذ بصرته بالحق فجاءوا غثاء فبعدا للقوم الظالمين ثم أنشأنا من بعد قرونا آخرين ما تسبق من أمة أجلها وتأخرون ثم أرسلنا رسلا تترى كلما جاءوا رسولا كذبوا فأتبعنا بعضهم بعضا وأنزلنا الحديث فبدا لقوم لا يؤمنون ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا سلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين فقالوا أنؤمن لبشر مثلنا وقومنا عبيدون فكذبوا فكانوا مهلكين ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون وجعلنا من أمه آية وآويناهما إلى ربوت ذات قرار ومعين يا رسول قلوا من الطيبات وعملوا الصالحات إني ما تعملون عليم وإن هذه أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون فتقطعوا أمرا بينهم زبرا كل حزب بما فرحون فذرهم في غمرتهم حتى حين يحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع في الخيرات بل لا شعورون إن الذين هم من خشية ربهم مشركون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات هم سابقون ولا نكلف نفسا إلا وسعها وعلينا كتاب ينطق يظلمون بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم العاملون حتى إذا أخذ المصرف من عذاب إذا يجأرون لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تصرون قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون مستكبرين بسمع تهجرون أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباؤهم أم لم يعرفوا الرسول فهم منكرون أم يقولون به جنة بل جاءوا بالحق وهم يكرهون ولو اتبعوا الأهواءهم لفسدت السماوات فيهن بل أتيناهم بذكر فمن ذكر معرضون أم تسألهم خرجا فخرجوا بالخير وهو خير الرازقين وإنك لتهدي المستقيم وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون ولقد أخذناهم بالعذاب فسكنوا لربهم وما يضرعون حتى إذا فتحنا عليهم بابا هذا عذاب شديد إذا فلسون وهو الذي أنشأ السماء والبصر والأفئدة آخرين تشكرون وهو الذي نقل تشكرون وهو الذي يحيي ويميت وله الليل والنهار أفلا تعقلون بل قالوا مثل ما قال أولهم قالوا إذا متنا كنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون لقد ودنا نحن وآباؤنا هذا من قبل هذا إلا أساطير الأولين قل لمن في الأرض في أرض تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار تعلمون سيقولون لله قل فأنى تسحرون بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله مما خلق ولا على بعض على بعض سبحان الله عما يصفون عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون قل ربي ما تجعلني ما يوعدون ربي فلا تجعلني في القوم الظالمين وإن على أن نريك ما نحن قديرون دفع بالتي هي سيئة نحن يصفون وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يسألون
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون تلفح وجوههم النار وهم فيها كارهون ألم تكن آياتي تسعكم فكنتم تكذبون قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا أخرجنا منها فإنا ظالمون قال سوف يغلبون إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا ربنا أخرجنا منها فإنا ظالمون قال سوف يغلبون إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين فاتخذتم سخريا حتى أنساكم ذكري وكنتم منهم تضحكون إني جزيتم اليوم صبروا أنهم الفائزون قال كم لبثتم في الأرض سنين قالوا لبثنا بعض يوم فاسأل العادين قال إن لبثتم إلا قليلا لعلكم كنتم تعلمون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربي إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما مئة جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله والآخرة وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين الزاني لا ينكح إلا زانية وشرط والزانية لا ينكح إلا زانية وشرك وحرم ذلك المؤمنين والذين يمنون المحصنات ثم لم يأتوا بشهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فاجلدوا 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك فاسقون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم والذين يمنعون أزواجهم ولم يكونوا شهداء إلا أنفسهم فشهادة أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين ويدرنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين ولولا فضل الله ورحمته أن الله تواب حكيم إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تخشوا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من إثم والذي تولى كبره منهم عذاب عظيم لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين لولا جاءوا عبد الشهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك هم الكاذبون ولولا فضل الله ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم فكلوا مما غنمتم إذ تلقونه بألسنتكم وتأكلون بأيديكم ما ليس به وتحسبونه حينا وعند الله عظيم لولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم يعظكم الله وتعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم إن الذين يحبون تشييع الفحش في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون ولولا فضل الله ورحمته أن الله رؤوف رحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم ولا يأتل منكم والسعة أن يؤتوا القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر لكم والله غفور رحيم ولا يأتل منكم والسعة أن يؤتوا القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر لكم والله غفور رحيم إن الذين يؤمنون المحصنات الغافلات المؤمنات لهم في الدار والآخرة ولهم عذاب عظيم يوم تشهد ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم ما كانوا يعملون يومئذ يوفيهم الله دين الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا تسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوا حتى تذهبوا وإن قيل فادخلوا هو أزكى لكم إن والله ما تعملون عليم ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون والله يعلم ما تبدون وما تكتمون كل المؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون وكل المؤمنات يغضن من أبصارهن ولا يحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يطهروا النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من دينكم وإمائكم إن يكونوا فقراء فضله والله واسع عليم وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنوا فضله والذين يبتغون الكتاب بما ملكت أيمانكم فكاتبوا إن تؤمنوا خيرا وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنوا فضله والله واسع عليم وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنوا فضله والذين يبتغون الكتاب بما ملكت أيمانكم إن لم تفهموا خيرا مما أيمانكم فكاتبوهم إن لم تفهموا خيرا وآتوا مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا لتبتغوا الدنيا فعند الله مغفرة كثيرا وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنوا فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم خيرا وآتوا مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تسلوا لتبتغوا الدنيا فإن الله كثيرا الدنيا وما يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات مثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنور من يشاء ويتوب الله أن ترى الناس والله كل شيء عليم في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه الأبصار يجزيهم الله ما عملوا ويزيدهم فضله والله ليجزيهم الله حسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يصب ظمآن ماء حتى إذا جاءوا لم يجد شيئا وجد الله من فوق حسابه والله سريع الحساب أو كظلمات في بحر اللج يغشى موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور ألم تر أن الله يسبح من في السماوات والأرض والأرصاف ألم تر أن الله يسبح من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صوت وتسبيحا والله ما يفعلون ولله السماوات والأرض وإلى الله المصير ألم تر أن الله يزجي السحاب ثم يؤلف بينه ثم يجعل كما فتل ودق خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من بعض فيصيب به من يشاء ويسمع من يشاء يكاد برقية الأبصار يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة للأبصار والله خلق كل دابة مما فمنهم من يمشي على بطن ومنهم من يمشي على رجل ومن يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير ويقولون آمنا بالله والرسول وطنا ثم تولى ويقولون آمنا بالله ورسوله ويقول آمنا بالله ورسوله قد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم ويقولون آمنا بالله ورسوله وأطعنا ثم تولوا ويقولون آمنا بالله وبالرسول
ويقولون آمنا بالله وبرسوله وأطعنا ثم تولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين وإذا دعوا إلى رسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون وإن يقول لهم الحق يأتوا إليه في قلوبهم مرض يخافون أن يفضل المرسول بل أولئك هم الظالمون إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى رسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقى فأولئك فائزون وقسموا بالله جهد أيمانهم لئن آمنتم ليخرجون قل لا تقسموا وأطيعوا معروفا إن الله خبير بما تفعلون قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوا تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكننهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خلقنا يعبدون إلا شركاء ومن كفر بعد ذلك فأولئك فاسقون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم 3 مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء 3 عورات لكم ليس عليكم ولا جناح بعدهم طواف عليكم بعضكم على بعض كذلك الله لكم آياته والله عليم حكيم وإذا بلغ الأطفال منكم فاسألوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك الله لكم آياته والله عليم حكيم والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجة بزينة ويستعففن خير لهن والله سميع عليم ليس الأعمى حرج ولا على الحرج ولا المرض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتيح رزقكم ليس عليكم ولا منهم بعدهم طوافون على باب كذلك الله لكم الآيات لعلكم تعقلون إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع فيستعجلون إن الذين يستعجلونك أولئك من الرسول فإذا استأذنك لعباد شأن فأذن لمن شئت منهم واستغفرهم الله إن الله غفور رحيم لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين كفروا منكم وهذا فليحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم فتنه او يصيبهم عذاب اليم الا ان لله ما في السماوات والارض قد يعلم ما انتم مع ربكم يعملون والله بكل شيء عليم بسم الله